زي الطاعة على سبيل المثال، مدينة كاملة في فلسطين فيها 85 ألف بني آدم بيعيش، المي بتجيهم كل 40 يوم مرة، كل 40 يوم. جمع الشباب عربي موجود في مكان وبلد عربي، مش بلد أوروبي، في بلد عربي، إنه يتحدث بلغته العربية ويوصل أفكاره العربية كيف ما هي من دون أي تجميل. هذا هي كانت فكرة الجرين أكت. لأن احنا ما استنيناش الدولة أن هي تجي تاخدنا من إيدنا وتورينا الطريق، لا احنا عرفنا الطريق بروحنا، عرفنا كيف نوصلوا، شفنا تجارب الدول المجاورة كيف خاضوا التجربة، كيف كانوا جزء من صناعة القرار، كيف وصلوا أصلاً لصناعة هذا القرار. لو نتكلم عن خلينا نقول شبابنا العربي بشكل عام، في مبادرات واضحة لتمكين الشباب، ولكن ما زلت أرى أن في جاب كبير ما بين الواقع وما بين اللي حاصل يعني حاليا، وما بين أيضا نفس الشيء الكلام والأحلام الكبيرة اللي نحن نحلم فيها. إنه نحن كعرب لازم يكون في عنا إشي اسمه collective action، هو نحن اللي ينقصنا، بنشتغل كل حدا بيشتغل بشكل فردي. بس الحاجة اللي أنا بحسها هنا أكتر في جرين إكس يعني مميزة بالنسبة لي، هو اللي أنا بشوف المشاكل اللي عندي في مصر بعيون مختلفة. الحل الأساسي وين؟ أعيش تقريبا مسالم محسن للطبيعة ومصادرها الطبيعية. هذا الحل اللي في يد البشرية تسويه. اوكي كولوجا بودكاست، حلقة جديدة، اهلا وسهلا، مرحبا بكم. نحن اليوم في حلقة خاصة جدا في حضور عديد من الاصدقاء من عديد البلدان العربية. مرحبا بكم. اهلا وسهلا. عسلامة. التونسية. دونك انتم اليوم معنا في خضم يعني تظاهرة جرين اكس الموجودة في تونس، اللي خلت عديد القادة العرب يجتمعوا هوني باش يناقشوا برشا مواضيع مهمة تهم المياه وحوكمة المياه والحوكمة المناخية في واقع يظل ما يختلفش على بلدان العربية الكل، انه عايشين تحت خط الفقر المائي وعديد التحديات اللي تهم حتى بعد السلم والحروب. نحب نبدأ ساعة نادي الكلمة الإسلام باش تقدم أصدقاء اللي موجودين معنا. أنت تعرفهم أكثر مني، أنا مزدك تعرفت عليهم. يس أنا نعرفهم واحد وحتى اللي نعرفهم أصلا من الانستغرام ولا حتى نعرفهم أونلاين، واليوم اللي بعد سنوات حتى اللي اشتغلنا مع بعض أكثر من سنة وتقابلنا اليوم أول مرة. جنى راشد من لبنان، فلسطينية تعيش في لبنان. عبد الله من مصر. سارة الوحيشي من ليبيا. لؤي الأطرش شريكي من فلسطين. البراء من عمان. من عمان. وطلال من اليمن. نشرفوا. إسلام وعرفت من تونس. مرحبا بكم. باش نقفزوا مباشرة في لب الحديث. يعني نحن نحكيه باسم شباب، نحن شباب، ولكن يظهر لي أنه شباب يواجهوا في برشا تحديات على المستوى الوطني في وجودهم في المؤسسات وحتى وجود صوتهم في وسائل الإعلام وعلى المجتمعات. دونك ما نعرفش شنو قولكم. نبدأ معك أنت لؤي، أعطيني رأيك وبعد ناخذ كلمة في بلاصة أخرى. شكرا عرفات. ويعني لو بدي أحكي أنا فعليا عن موضوع الشباب وإشراك الشباب، فعليا الشباب واجهوا تحديات. إحنا أصلا كنا اللي هون موجودين حاليا شباب، كلنا واجهنا تحديات. لو وصلنا للمكان هذا يمكن إحنا جينا ممثلين سواء عن مؤسساتنا أو عن دولنا، بس فعليا إحنا لو وصلنا للمرحلة هاي الطريق كانت جدا جدا صعبة، ما كان الموضوع سهل، كان في تحديات كثيرة وراء هذا الموضوع. طبعا ما بدي أحكي لك عن التحديات الطبيعية اللي بتواجه أي شاب، إنه يتطور ويكبر ويصير له اسم ويكون معروف في المجال سواء المياه أو في مجال المناخ. هذه طبعا صعوبات الكل بواجهها دون استثناء، ولكن إحنا بوطننا العربي بنواجه صعوبات أكثر، تحديات أكبر بهذا الموضوع. طبعا للأسف في كثير من دولنا العربية الشباب بيعانوا من فقدان الثقة أول شيء، ومن إنهم لا يتم إشراكهم. طبعا يعني عشان نكون كمان واضحين في إيش يعني لا يتم إشراكهم، في إنه هم مش جزء من صنع القرار. هم ممكن يكونوا بورشة عمل الناس تسمع منهم، بس لمجرد إنه إحنا يلا بدنا نشرك الشباب، بس فعليا إنه هل هو هذا الشخص أو هذا الشاب صانع قرار؟ للأسف هذا الشيء مش موجود. على الرغم
من انه الشباب فعليا هم اللي لازم يقوموا بصناعه هذا القرار، لانه هو مستقبلهم اولا واخرا. يعني اللي حيصير بعد 20 سنه او 30 سنه هو هذا الشخص نفسه هو اللي حيتحمله. على العكس، على النظير تماما في دولنا العربيه اللي عمله بياخذ هذا القرار هو شخص 60 او 70 سنه او 55 سنه. ففعليا هو اصلا الله يعطي العمر للكل، بس فعليا هو ما حيعيش المشاكل اللي راح يعيشها الشباب خلال السنوات القادمه. فعشان هيك هذا هو بالنسبه لي من اكبر الصعوبات اللي بواجههم. وانا دائما يعني بعتقد انه مش بالسهوله انه الشباب فعليا ياخذوا ثقه وترست من الحكومه او من المنطقه. وما بدي احكي بس الموضوع موضوع حكومي، على فكره موضوع حتى مجتمع مدني، حتى مؤسسات. الموضوع مش انه والله الحكومه ضد، بالعكس. يعني يمكن في بعض الحكومات بيكون عندها برامج شبابيه وفعليا بيحاولوا انه الشباب يكون لهم صوت، بس لما بنحكي بشكل عام المنظور العام للشاب انه هذا لسه صغير. احنا كجرين اكس واسلام يمكن تعرف هذا الموضوع، واجهنا كثير تحديات انه انتم حتعملوا مؤتمر زي هيك وفي تونس وتجمعوا 150 شاب ولا 200 شاب وشابه من كل الوطن العربي هون، انتوا اثنين باللهجه هاي. طب مين معكم؟ انتوا بتشتغلوا شغل؟ لا احنا متطوعين. معكم حدا؟ معنا جروب من المتطوعين. انتوا لحالكم هيك بدكم تقدروا؟ الحمد لله صار جرين اكس مينا، الشباب اللي تشرفنا فيهم جميعهم وكانوا هون معنا بتونس. وهذا الاشي بس بيأكد انه فعليا الشباب قادرين يعملوا هذا الشيء، مع انه هو تنظيم شبابي وتجهيز من A to Z. هو كان فعليا شبابي أكيد. من اول يوم لحد يومنا هذا ولحد بكره. انا حضرت الختام. البارح في شباب. الافتتاح، ما يعطيكم مساحه، يظل معدل الاعمار في ال 25 30 سنه، واللي هي حاجه ممتازه. وداير نحن نقولوا الحاجه ام الاختراع. يعني كي ما ثماش كيفاش الشباب لاقين بلاصتهم في المؤسسات يصنعوا اطر اللي ينشطوا فيها ويعملوا الضغط. دونك يظل جرين اكس بينات الاطر هذوما المتاحه اللي تنجموا تحكيوا فيها على المناخ وعلى الماء بالاساس في تونس. اسلام، احكي لي شويه على جرين اكس اللي صاير في تونس في المده هذه. جرين اكس هو كانت على فكره يعني الفكره وخدمه متاع اشهر عديده، حتى مع لؤي مع كل الفريق. واختيار حتى تونس ما كانش اختيار هيك بالصدفه. يعني اختيار تونس في احنا في الوطن اللي عايشين فيه تويكا، وخاصة في منطقتنا المناطق كلها كانت صعبة انها الوصول إلها. يعني مثلا لو تسأل شنو البلد او البلدان اللي احنا ممكن تكون سيف والناس كلها ممكن تجيها، تلاقي ولت عنا للأسف بلدان قليلة جدا. ورغم حتى تونس واجهت تحديات، لكن نجحنا في جرين اكس انه الفيجن متاعنا جمع الشباب عربي موجود في مكان وبلد عربي، مش بلد أوروبي، في بلد عربي، إنه يتحدث بلغته العربية ويوصل أفكاره العربية كيف ما هي من دون أي تجميل. هذا هي كانت فكرة الجرين اكس، وخاصة يعني عن التغير المناخي وبالتحديد عن المياه. يعني حتى احنا على فكرة جرين اكس هو أول منتدى إقليمي، مش تغير مناخي ومياه. فهذه the first edition في العالم العربي. والفكرة منه إنه إحنا تعودنا على مؤتمرات كما نسمع بالمؤتمرات الشبابية اللي تاع المناخ، إنه الهدف منها جمع توصيات إنها تهز للكوب. جرين اكس مش فقط الكوب ومش هدف رئيسي الكوب، هو أحد من الأهداف. احنا أهدافنا إنها مستدامة ل3 سنوات القادمة. 2026 توصيات لازم تمشي إن شاء الله، وإحنا باش نخدموا إنها توصل 2026 في الإمارات للمنتدى العالمي للأمم المتحدة للمياه، وبعدها يمشي 2027 اللي حيصير كيف مؤتمر عالمي في السعودية. فيعني الفكرة والفيجن والأهداف هدف مستدام ومتواصل، مش فقط لليوم أو لهذا اليوم هذا الاجتماع، ولا حتى للكوب اللي راح يصير إن شاء الله بعد فقط أقل حتى من 20 يوم. أي اللي يهمنا مراي إنه ثم صوت موحد متاع يعني شباب المنطقة، واللي تستغلوه في حملة مناصرة منظمة، على خاطر تقريبا ما كل بلاد عندها الواقع متاعها، لكن ثم اتجاهات اللي نجموا كلنا نتفقوا عليها. ويظل بينات بلدان الكل عندهم مشاكل وتحديات فيما يخص على القليلة النقطة التقنية ترانسباندري واتر. يعني ما نعرفش مصر، لبنان، فلسطين، حتى تونس. نحب ناخذ مثال نجموا ناخذوا منه كعينة، مش نطوروا نقاش على يعني ترانسباندري سيتويشن. نعرفش كان عبد الله انت تنجم تحكي على مصر وعلى النيل وشنيا اللي يجسد هو في حد ذاته كتحديات من بعد دبلوماسي ومن بعد المياه زاد الامن المائي. طيب، ودي نقطة مهمة جدا. احنا كشباب دورنا بيبقى محصور في الحاجة اللي احنا نقدر نعملها بايدينا.
الحاجه اللي احنا فعلا لما نعملها نحس بتاثير. الجزء الحكومي زي ما لؤي قال هو مهم طبعا، وبعد مهم جدا، لانه في الاخر هو اللي بيحرك المجتمع. لكن انا كمجتمع ليا صوت وليا قدره ان انا احدث تغيير. اديك مثال، احنا عندنا في نهر النيل هو شريان الحياه، يعني احنا مصر هي نهر النيل، فحواليه قامت الحضاره المصريه، وحواليه احنا عايشين كلنا وسايبين بقيه مصر صحراء. فعشان خاطر نحافظ على النيل طلعت انيشيتيفز كتيره تانية، من ضمنها انيشيتيف الغرض منها اللي هي تنظف النيل، ودي حاجه طبيعيه. الجزء الكرييتيف بقى اللي احنا حطيناه كشباب في الجزء بتاع تنظيف النيل، اللي احنا خلينا الصيادين نفسهم يصطادوا الزباله معانا، ولما يجمعوا الزباله يبيعوها لنا واحنا نديهم فلوس. فهو دلوقتي بقى بس مش بيصطاد للسمك، لا كان بيصطاد معاه الزباله كمان، وبيبقى عنده مصدر دخل. فكده احنا عملنا ايكو سيستم صغير كده خاص بينا احنا كشباب، وقدمنا حل بسيط. بعد كده الحكومه لما شافته اعجبت جدا بيه وعملت له اندورسمنت، والوزيره نفسها في يوم من الايام نزلت حمله تنظيف. ده كده مثال على حمله بسيطه خالص احنا عملناها نقدر احنا بشكل مباشر نحل مشكله موجوده في المجتمع. كذلك مثلا الاماكن اللي هي ما فيهاش مياه صالحه للشرب، حاليا احنا بنحاول مثلا يبقى في زي جمعيات او اماكن بتجمع تبرعات للجزء ده، بحيث ان احنا ما نستناش لحد ما ندخلهم ميه صالحه للشرب، لا احنا ممكن نعمل حاجه اسمها محطه تحليه. وده بيحصل غالبا في القرى البعيده خالص عن المدن، يعني قريه بعيده جدا عشان خاطر تلاقي ميه نظيفه ولا حاجه، تلاقي لسه في راجل بتروسيكل كده اللي هو موتوسيكل كده، ويحط الجراكن بتاعه الميه ويبيع الميه عشان الناس تشرب وتستخدمها. فلا احنا دلوقتي خلاص احنا عملنا زي تبرعات وجمعنا ناس وكراود فاندنج وكل الكلام ده كله، بحيث ان احنا بقى عندنا محطه تحليه في القريه الفلانيه لحد ما يجي لها عمليه الريكونستراكشن او الرؤيه بقى اللي بتاعت حياه كريمه بتاعت الدوله هتكمل على اللي احنا عملناه. فده معناه ان احنا كشباب في ايدينا نعمل تغيير حتى لو بسيط وتغيير ملموس، وده بيحصل من اول يوم عادي. يعني ده بيحصل من بكره الصبح. انا عندي فكره وقابلت الشباب هنا زي ما انا موجود النهارده معاكم، قابلت شباب عندهم نفس الافكار، عندهم نفس الطاقه، نفس الباشن، يلا بينا نتحرك. وزي ما النهارده احنا في جرين اكس كانت مجرد فكره من اسلام ولؤي، وحد امن بالفكره دي، وهو النهارده قدروا يجمعونا كلنا هنا من دولنا العربيه ونكون موجودين بنعمل بودكاست ده معاك. مجرد فكره هم امنوا بيها وخدوا الاسباب ودوروا لحد ما لقى حد امن بالفكره دي معاهم. مجرد ما امن بالفكره خلاص انا بقى موف اون بقى. بس طبعا خلال الموف اون دي في مشاكل كتير بتحصل وفي صعوبات بقابلها انا كشخص عندي الفكره وبحاول انفذها، اللي انا اقنع اللي قدامي وان انا استمر فيها وان انا اثبت له ان انا نجحت فيها. كل ده حاجات بتخليني انا ببقى بحس في الاخر بالرضا اللي انا عملت اللي عليا وقدرت اللي انا اعمل حاجه فعلا للمجتمع اللي انا عايش فيه. انا نعتقد انه المبادرات المحليه عندها بعد استراتيجي مهم جدا. يعني انا شخصيا نؤمن اللي الدبلوماسيه لازمها تبدا من روتس، تبدا بدبلوماسيه المواطن. المواطن يعني الشخص هو عنده دور معيشي باش ينجم يحافظ على ايكو سيستم اللي يتشارك معاه مع جاره، يعني سواء بينات السودان ومصر، بينات الجزائر وتونس، بينات برشا بلدان اخرين. نحب ناخذ هكا رايك جانا، خاطر اذا نخلطوا على مستوى المواطن يعني نخلطوا على مستوى التفكير، على السلوكيات، على الوعي. شنيا رايك انت انه الحاجات اللي نجموا نعملوها وما عملناهاش على المستوى العربي فيما يخص behavior change، فيما يخص تطوير سلوكيات ولا الوعي متاع العباد؟ هلا الوعي بتاع المجتمعات حاليا ومؤخرا الوعي عم بتطور، لانه عم نشوف كتير في مبادرات شبابيه، عم نشوف كتير في مبادرات شبابيه. حتى نحن أنا عندي مبادرة أنا وزميلي لإلي، بلشنا بالمبادرة ما كانش في وعي على موضوع حرائق الغابات اللي هو كان يصير بسبب تغير، مش بسبب تغير المناخ بشكل مباشر، بس ارتفاع درجة الحرارة مع انخفاض الرطوبة وطبيعة التضاريس اللي بالمنطقة اللي هي رورال بهديك المنطقة كانت تؤدي على إنه يصير في حرائق. فالناس ما كانت عارفة، ما كان في وعي مجتمعي. هذا الحكي من 2 سنين، ما كان في وعي مجتمعي إنه كيف يعني شو سبب هذا الشيء وكيف الحرائق عم تنتشر. هي عم تنتشر بسبب التغيرات المناخية وطبيعة المكان. فاللي عملناه نحن إنه بلشنا مبادرة، بلشنا نوعي العالم عن طريق السوشيال ميديا. كلنا بنعرف قديش السوشيال ميديا هلأ يعني إلها أثر جدا قوي، وبلشنا شوي شوي ننشر الوعي. هلأ الوعي
الموضوع تغير المناخ في بعض المناطق ممكن بعض الأشخاص ما تتقبله، ونحن بدنا نكون واقعيين. يعني نحن عم نعيش بمناطق فيها كتير طبقات من التعقيدات ومن التشالنجز اللي هي سياسية واللي هي اجتماعية واللي هي حتى موضوع الحروب والإبادات اللي عم نشوفها. هاي الأشياء كلها مع بعض بتخلق للمواطنين وللناس الشيء اللي هو إنه بيصيروا بيفقدوا الأمل، إنه أنا ليش بدي أحكي عن تغير المناخ وفي أشياء كتير عم بتصير بنفس يعني in the same direction، يعني عم بيروحوا الاثنين. طب ليش؟ طب هون عم بيموت عالم، أوكي هون عم بيموت عالم، بس طب ليش أنا بدي أحكي عن تغير المناخ ونحن عم نحكي مثلا عن إبادات وعن حروب وما حدا عم بيعمل أي شيء؟ فهون بيصير في عنا حتى الشباب العربي إذا بتشوفهم، يعني أغلب يعني الشباب أنا اللي شفتهم مؤخرا كتير عندهم اليأس، بطل عنا هذا الأمل. فأنا بحس التشالنج إحنا عنا كشباب هلأ إنه إحنا كيف نزرع الأمل داخلنا نحن على الاستمرارية. المشكلة إحنا عنا إنه ما في عنا استمرارية بموضوع إن كان المبادرات المحلية أو إن كان إنه الأثر اللي إحنا بنشوفه. ممكن في ناس تعمل أثر تقولك خلص أنا عملت أثر خلص هذا بالنسبة لها خلص وقف شغلها هون. بس أنا بشوف لا، إنه الشغل بكفي، يعني الإشي لازم يكون مستدام. والإشي اللي بنقصنا إحنا كشباب إن كان in terms of مبادرات أو أي شيء نحن بنعمله كأشخاص بالمجتمعات، ما عنا استدامة. مشكلة الاستدامة مش بس بترجع للوعي، أوقات كتير بترجع كمان لموضوع الفاندنج. ما في فاندنج. يعني مثلا البروجكتس اللي بتيجي ممكن يجي بروجكت يمول لي شيء 2 سنين مش أكتر، أوكي بيعمل إمباكت وبيكون رائع. طب أنا كيف بقدر أضمن استمراريته لهذا البروجكت؟ فعنا مشكلة إنه كيف نحن نخلي الشباب يكون عندهم أمل مستدام، وكمان مثل ريسورسز مستدامة. وهاي الريسورسز الفاينانشال مش بالضرورة نحن نجيبها من برا، فينا نجيبها إحنا عنا ببلداننا. عنا capacities in terms of financial وحتى التكنيكال capacities. نحن فينا لما نعمل، أنا بضل أحكي وين ما أروح شغلة إنه نحن كعرب لازم يكون في عنا إشي اسمه collective action. هو نحن اللي ينقصنا. بنشتغل كل حدا بيشتغل بشكل فردي، بس إحنا لو عن جد نشتغل بشكل مع بعض وبنشتغل on the same direction ولا same goal، لأنه إحنا كلياتنا بنعاني من نفس المشاكل ولازم يكون عنا يعني نوصل لنفس الهدف بالنهاية. فنحن لازم يكون في عنا هذا الفكر إنه أنا بدي أتعاون مع إسلام، أنا بدي أتعاون مع لؤي، مع براء، مع طلال، مع عبد الله، بدي أتعاون معهم. هم مش إنه منافسين لإلي، لا أنا باخدهم إنه هم بارتنر. نحن بنقدر نبني شراكات، وهاي الشراكات تاخدنا لأشياء كتير كبيرة. لأنه نحن حاليا يعني بالواقع عنا شباب عندهم الكاباسيتيز، عندنا شباب عندهم في بعض مثلا مؤسسات عربية عندها الفاينانشال كاباسيتي، وعندنا كمان إنه قدرات. فإحنا ليش ما بنجمع هذا الإشي؟ فهي هاي الفكرة. ايش قولك اسلام؟ انا كنت نعدل على هذا بالضبط، على خاطر احنا في منطقتنا العربيه ويمكن حتى احنا كجيل التسعينات اللي كبرنا على كل هذه المواضيع بصراحه يعني شفناها، والله شفناها في سياساتنا بصراحه يعني، وفي الالفينات سوري والله ما عليك. أنا نحكي كإسلام ونحب كيف نسألهم إذا هم يشاركوني نفس الرأي ولا لا. إحنا تعودنا نشوفوا في تلفزنا وحتى في مجتمعاتنا العربية كأننا عشنا بطريقة لا واعية إنه إحنا نتنافس مع بعض كعرب. الوحدة متاعنا ما كانتش موجودة بصراحة، يعني كنا نشوف الوحدة بس في الأغاني، وحدتنا العربية وتجمعنا، بس في الواقع ما كانش فما وحدة. هذا اللي إحنا أصلا خلى التفرقة ما بينتنا والحروب. يعني برغم احنا اختلافاتنا، لكن وقت اللي نتقابلوا كلنا كشباب ونحكوا كلنا كنا عن نفس الطفولة. يعني تخيل احنا اليوم كشباب مثلا وقديش من كونفرنس اجتمعنا اليوم كشباب ونجتمعوا، تلاقينا في الليل لما نتلاقوا نغنوا كنا اغاني سبيس تون، نحكي نفس التفاصيل اللي امهاتنا العربيه تربينا عليها. تلاقينا يقول سبحان الله يعني واو. انا بعد كل التجارب اذا هم كانوا بيشاركوني نفس الراي، بعد كل التجارب اول ما نرجع لتونس بعد كل ايفنت نحس نفسي مش غريبه لا على جنى ولا على عبد الله ولا على ساره ولا على الاولاد طلال، نحس نفسي غريبه ابدا، كانهم اخواتي وانا عشت معاهم وشاركوا نفس التفاصيل. لكن الاشياء اللي احنا شفناها واللي تربينا عليها انه في السياسه خاصه تحس نفسك انه لا
أنا لازمني ننافسه، لا أنا أفضل منه. حتى في الأحاديث لا هذاك مصري لا هذاك تونسي، وأنت في الواقع مش موجودة أبدا. فالوحدة كما حكيت جانا بالضبط، إنه إحنا نتعلموا نخدموا مع بعض، مش تنافس، بالعكس إنه إحنا ندعم بعض مش نطلع مع بعض. وهذا الهدف أصلا من المؤتمرات والتجمعات متاعنا. والله انرجي شيء يعمل كيف، يعطيك الصحه. اي ما كي نشوفوا الطاقات هذوما ونشوفوا الويلينج هذا من بعد على المستوى المحلي في كل واحد في بلاده. شنية المشكله انه الشباب البلدان متاعنا يلقاو مكانتهم في وسط المؤسسات متاع القرار في بلادهم؟ وسؤالي ليك البراء، في سلطنة عمان وحتى الأصدقاء الآخرين ثم ميكانيزم واضح أنه يخلي الشباب تشارك في مجالس محلية ولا إقليمية ولا تشارك حتى في صنع القرار؟ هو بأمانة يعني نحن موضوع الشباب الصراحة يعتبر بالنسبة لنا حاجة شائكة جدا، الحديث عنها يطول، ولكن لو نتكلم عن المجالس الشبابية هي موجودة، ولكن ما الهدف من وجودها بدون فاعليتها؟ وهذا اللي أنا أعتقد أن نحن ينقصنا أساسا. كلمة تمكين لا تقتصر بالنسبة لي أو بالنسبة أعتقد لأي مستمع على وجود موضوع المجلس بشكل فقط شكلي، ولكن يعتمد على صلاحياته، يعتمد على المخرجات اللي تخرج منه، يعتمد حتى على قوة القرار اللي راح يطلع منه. مثل ما ذكر لؤي في البداية، هل أساسا نحن كشباب صناع قرار ولا نحن فقط متحدثين؟ فلو نتكلم عن خلينا نقول شبابنا العربي بشكل عام، في مبادرات واضحة لتمكين الشباب، ولكن ما زلت أرى أن في جاب كبير ما بين الواقع وما بين اللي حاصل يعني حاليا، وما بين أيضا نفس الشيء الكلام والأحلام الكبيرة اللي نحن نحلم فيها. نحن بدنا يكون اليوم الشاب العربي صانع قرار، ممكن، متحدث باسم دولته، مفاوض عن دولته، سواء في القضايا المناخية وغيرها من القضايا. أيضا نفس الشيء لو نتكلم عن المؤتمرات والملتقيات هذه، كلنا نتشارك نفس الكونسرنز هذه. أنا اليوم لو أتكلم عن جنى، أتكلم مع إسلام، أتكلم مع عبد الله، كلنا نتشارك نفس المشاكل هذه. ففي اعتقادي أن نحن ما ننتظر هذه المجالس النادية تصنع، نحن لازم نحن نبادر نحن نصنع هذه المجالس بنفسنا. وبما يتعلق بموضوع صناعة القرارات هذه والوصول إلى المسؤولين، إذا نحن بدينا بالبذرة الصغيرة هذه راح تكبر يوم من الأيام وراح يقتنعوا فينا هم أساسا، شاوهم أبو، هذا مستقبلنا نحن وهذا واقعنا نحن. أنا أشوف أن منصة مثل جرين إكس اليوم، المخرجات اللي راح تخرج منها، التوصيات اللي راح تخرج منها، آراء الناس، الردود الإيجابية اللي راح تخرج، كل هذه هي اللي راح تصنع الفرق الحقيقي. ما نعتمد على المجالس المنشأة من قبل المؤسسات الحكومية وحتى المؤسسات الخاصة. ما نعتمد أيضا نفس الشيء على موضوع تقبل المجتمع. إذا نحن ما تقبلنا أن نحن كل واحد فينا أساسا جالس يصنع أثره من مكانه، وتوحد الجهود مثل ما ذكرت إسلام كعرب، وأيضا نفس الشيء كإخوة، نحن نعتبر بعضنا البعض، نحن عندنا نفس المخاوف في الأول والأخير. ما أعتقد أنه يعني راح يغلبنا حاجة. بالنسبة لنا نحن الإمكانيات موجودة. عملية إقناع الشيء أو إقناع المؤسسات هذه مش صعبة كثير على فكرة. يعني لو نتكلم عن موضوع التخطيط لهذا المؤتمر، كم أخذ منا أساسا الإسلام الحين؟ ما هو على أرض الواقع صار. واعتقد ان اساسا حتى ردود الفعل يعني ايجابيه جدا على هذا الموضوع، وانا متاكد ان هذا المؤتمر راح يكون بذره مثل باقي المؤتمرات لاشياء اكبر بكثير في المستقبل القريب. انت حكيت على الفاعليه، نعم، واللي هي حاجه مهمه جدا، على خاطر نجم نلقاو حاجات في الصوره مزيانه من بعد على الميدان، وانا نهتم اكثر بالحلول العمليه. نعم. يعني على الميدان. طلال، تتصور انه المنتدى هذا ولا التظاهره هذه نتاع جرين إكس شنو تنجم تقدم كحلول عمليه باش توجه اصوات الشباب؟ شكرا لك اخي عرفات على هذا السؤال. ينعكس ودون مجامله للمنظمين، لان احنا جزء اساسي ايضا من التنظيم، بدايه بعمليه الاعلان نفسه عن الحدث، عن المنتدى. الاستمارة الطويلة اللي أخذت مني وقت عشان أعبي فيها فقرة بعد فقرة وبالنسبة لي هذه ما كانتش زي ما يقولوا يعني عائق، لأني في أبليكيشنز كثير قدمته في حياتي. فهي تقدر تقول الخبرة التراكمية في يعني تقصي ما وراء هذه الاستمارة من اليوم الأول لمعرفتي بالحدث، اللي هو ماذا؟ اللي هو عندك فكرة،
حاب تساهم في ورشة، حاب تيسر ورشة، حاب انه يكون عندك دور في اوراق السياسات العامة الناتجة من الورشة. فانت بتقرأ يعني فقرة بعد فقرة وبارت بعد بارت، وانت قاعد تشوف انه الفريق نوعي او الافكار اللي حاليا حتكون مولدة من وراء هذا المنتدى او هذا الحدث بفاعلية بمكان ما منذ اليوم الأول. هذه كتجربة شخصية. نيجي نشوف إيش الواقع. وأنا تشرفت أني أكون مدرب اليوم ومتحدث في البارح، بالإضافة إلى مشاركتي في الجلسات الفرعية كمستمع، وحتى في تدريبات أنا احتجت بمواضيع محددة أني أحضرها، مثل تدريبات الأبنية الخضراء. هذه الخبرة التراكمية تصبح فعالة منذ اليوم الأول في التخطيط، وتنعكس في التنفيذ والخطط المطروحة كمؤشرات KPIs من قبل الفريق القيادة، بكل ما يحمله الأمر من مسؤولية كبيرة في كونهم يحددوا منذ اليوم الأول مؤشرات ومخرجات المنتدى على المدى الطويل. وتحدثت فيه إسلام أنه الموضوع ما يقتصر فقط على تسموها تظاهرة أو حدث لحظي لمدة يومين أو 3 أيام، بل سيمتد على الأقل لغاية ما يوصل لنسخ مثلا في العام القادم. وكان في جهود حثيثة في أن يكون في هنالك نوع من العمل المشترك بين أكثر من خلينا نقول منطقة أو جهة أو مؤسسة، بحيث نعظم هذا الأثر الموجود حاليا والأوتكمز الموجودة حاليا بفاعلية قصوى. فموضوع الفاعلية حتى في مسماها وتعريفها الأساسي، كيف نصنع الشيء بجهود أقل ووقت قياسي وباستخدام موارد أو أصول أو تكلفة قياسية كذلك، وتكون عندك مخرجات متميزة بالكفاءة والجودة. هذا بشكل بسيط عن الفاعلية. يعطيك الصحة. سارة، كيفاش ظهرت لك التظاهرة إلى حد الآن؟ وسؤالي اللي بعد خذوا زاد فرد وقت. عندي فضول نحب نعرف على مستوى ليبيا في الوقت الحالي والوضعية السياسية الحالية شرق وغرب، كيفاش يتم تطبيق السياسات المائية؟ تمام. في البداية أنا حابة نشير لشيء مهم جدا وكانوا زملائي يحكوا عليه، هو تواجد جنسيات مختلفة في هذا المحفل أو في هذه التظاهرة. واللي لفت لي انتباهي حقيقة هو تواجدهم كمنظمين. احنا في العادة لما نتواجدوا في أي مؤتمر في أي دولة يكون المنظمين أو الفولنتير من الدولة نفسها. واللي كان غريب ومميز وجميل جدا أن كل أبناء البلدان المختلفة كانوا يتعاملوا مع هذه المناسبة في تونس أن هذه مناسبتهم في بيتهم وفي دولتهم. أما فيما يتعلق بليبيا، أنا ما بيش نحكي لك بشكل خاص على موضوع المياه، لأن إحنا مواضيعنا في ليبيا شوية شائكة من جميع المحاور. حنحكي لك على تجربتنا إحنا الشخصية كيف كانت. أنا مؤمنة جدا بأن الحقوق تنزع لا تطلب، وإحنا كشباب في تجربتنا كناشطين في هذا المجال، مجال البيئة والعمل المناخي، نزعنا حقنا. يعني تواجدي أنا كناشط بيئي بدأ مش بطلب من الدولة، بدأ لازم نكون موجودة لأن إحنا فرضنا وجودنا. وحتى في التشاور قبل شوية الشباب كانوا يحكوا على المجالس، يحكوا على أثر الشباب كيف هم يكونوا جزء من صناعة القرار مؤخرا، لأن إحنا ما استنيناش الدولة أن هي تجي تاخدنا من إيدنا وتورينا الطريق، لا إحنا عرفنا الطريق بروحنا، عرفنا كيف نوصلوا، شفنا تجارب الدول المجاورة كيف خاضوا التجربة، كيف كانوا جزء من صناعة القرار، كيف وصلوا أصلا لصناعة هذا القرار. فبدينا بأن احنا نبدو في الخطوة الأولى ونعرف الطريق، وتوا الدولة بدت معترفة بوجودنا احنا كشباب بشكل كبير جدا، وفي دعم كبير في هذا المجال، وهذا شيء حقيقة يعني يفرح. واحنا ننبسط ان احنا كنا البداية في هذا الموضوع أو في هذا المشروع، مشروع إشراك الشباب فيما يتعلق بالمجال البيئي والمناخي. فيما يتعلق بموضوع سياسة الدولة أو السياسات اللي موجودة، احنا بشكل عام ليبيا على الرغم من الانقسام السياسي الواضح للجميع، ولكن الأمور داخليا ماشية إلى حد كبير كويس، لأن احنا نتبعوا في نفس السياسات، عند الدولة نفس الرؤية على الرغم من
اختلاف اختلاف الحكومات، ولكن الدولة تتبع لنفس الرؤية. في تطور كويس الحمد لله في هذا المجال. ليبيا حتعلن عن الانديسيز لأول مرة في إن شاء الله 2/11. احنا سوا في الشهر فانتوا شهر كيف احنا 2/11 نقوله ان شاء الله، يعني خلال اول ما نرجع من تونس، وهذه حاجة تعتبر جدا ممتازة أو تعتبر نقلة نوعية في مسار ليبيا فيما يتعلق بهذا المجال. ماشيين خطوات خجولة صح، يعطيكم ولكنها الصحة. تعتبر يعني لا، احنا يعطيكم الصحة. فرحانين بها ونحسوا أن الأمور قاعدة تمشي في المسار الصحيح. عندي برشا أصدقاء في ليبيا في المجتمع المدني الليبي، ويشتغلوا في خدمة تبارك الله عليهم، وثم برشا حاجات صايرة في ليبيا تو يذل الأعين لازم تتجه لليبيا. به سؤال مهم، حكينا برشا على سياسة، تعاودت كلمة سياسة، وكي تتخلط السياسة بالماء حرام. علاش؟ حروب، ضغط سياسي، ووضعيات اللي الماء اللي هو الحياة في الأصل الحياة، تلم العباد تولي وسيلة باش تصنع الفناء. لؤي انت جيت على الجرح يا تماما. والله حتى أنا كنت نضيف سؤال على عرفات، لأنه عنا اليمن وفلسطين وحتى ليبيا بس ومصر، لكن في وضعية الحروب اللي احنا حاليا نشوف مثلا فلسطين واليمن، احيانا نحس انه كأنه موضوع حساس، او احد يعاتبك انه مش هذا الموضوع اللي لازم تحكي فيه، وانت مثلا فلسطين تمر بهذه الفترة واليمن. مع انه هو صح اسلام، بس يعني كمان هو موضوع مهم. يعني على الرغم من الحرب في ناس ماتت في، إذا بدنا نحكي على غزة مثلا أو حتى على مناطق يمكن حتى بدول عربية تانية ماتت من العطش أصلا فعليا ومن الجوع. فالمياه يستخدم كحرب كسلاح. يعني المي هو فعليا، أنا بالنسبة إلي كلؤي معتقداتي الشخصية على الأقل، وبناء على أبحاث كثير قرأتها وشاركت فيها، مؤمن تماما إنه المياه في الشرق الأوسط تستخدم كأداة كسلاح للحروب. هذا إشي أنا مؤمن فيه تماما صراحة. بغض النظر سواء الموضوع كان مع الاحتلال الإسرائيلي أو كان مع دول تانية، فهذا الموضوع يتم استخدامه يمكن سألت قبل شوي عن بعض الأمثلة أو أمثلة إنه نحكي فيها، في كثير أمثلة صراحة بالوطن العربي ولا تعد ولا تحصى. لا تعد ولا تحصى. إذا بدنا نحكي على نهر دجلة والفرات في العراق، اللي صار فيه حاليا هجرة مخيفة في مناطق في العراق بسبب نهر دجلة والفرات. يعني نفس ما النيل بعني للمصريين كثير، نفس الشيء دجلة والفرات بعني للعراقيين كثير. هم بنوا حضارة بابل بناء على دجلة والفرات. فعليا هذه جفت ليش؟ لأنه في سدود تم إقامتها من دول أخرى منعت هاي المي توصل، فهي حرب على المي. يمكن أنا حكيتها خلال المؤتمر، من الأطماع اللي عمالها بتصير دائما، يمكن بتسمعوا بالأخبار نهر الليطاني بلبنان، وانه لازم انه يرجع لما بعد نهر الليطاني والى اخره. طبعا هو مش لانه عشان نهر الليطاني ولا مش هو الفكره عشان المي، منبع مي، فهذا المنبع لازم يتم السيطرة عليه. فهو دائما الأطماع دائما، وأنا مؤمن يعني الحروب يمكن عملها بتصير بشكل دوري، بس مؤمن إنه الحرب القادمة هي على المي، شئنا أبينا. ويمكن هاي أنا على الأقل أنا مني شخصيا بسمعها من زمان، من أهلي مثلا، من الوالد، من الكل بسمعها، بس هي فعليا أنا مؤمن فيها. أنا تخصصي مياه، مهندس مياه، ويعني هذا الإشي بشتغل فيه حاليا، شايفه على أرض الواقع. حتكون في حرب على المي أصلا شئنا أبينا، يعني في حرب قادمة على موضوع المي، على المي خصوصا، وغير الحروب اللي أصلا بيتم استخدام المي فيها كسلاح. يعني في اليمن شفنا هذا الشيء عم بيصير، بالسودان شفنا هذا الشيء عم بيصير، في كثير دول عربية هذا الشيء عم بيصير. فإذا احنا ففعليا بالنسبة إلي أنا موضوع المياه والنزاعات هو موضوع كثير كبير متشبك ومعقد وموضوع شائك جدا. فليش بحكي أنا دائما إنه الشباب لازم يكون لهم دور في دبلوماسية المياه؟ لأنه كمان مرة لما تيجي تحكي على في حوض جوفي بالمناسبة تشترك فيه ليبيا والجزائر، ويمكن في إشي جزء من تونس مثلا بالجنوب.
فهذا الحوض مثلا اكيد اللي لازم يحل هذا الموضوع هم شباب، لانه هو مش لانه هو بس، لانه هو اللي حينتفع من هذا الحوض الجوفي. وما نحكيوش عليهم برشا راهو الموارد الجوفيه. هاي طبعا في الوطن العربي، انا لو بدي احكي لك على الموارد الجوفيه المشتركه، يعني هاي فعليا في لحظه من اللحظات ممكن تكون حروب عليها. يعني هلا ممكن احنا في بعض الدول ماليا في وطننا العربي او اقتصاديا هم عندهم القدره للتحليه مثل دول الخليج على سبيل المثال، بس في دول تانية ما عندها القدره. التحليه مكلفه جدا، مكلفه جدا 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 فعليا. فانت لا، المي الجوفيه هي ارخص. ما نتحلي زي الاردن مثلا. بالضبط. يعني الأردن حاليا بنشغل على مشروع بالأردن، ما بدي أدخل في تفاصيله، ولكن يعني فعليا موضوع التحلية موضوع معقد، وموضوع المياه الجوفية موضوع جدا معقد. في مشاركة فيه على فكرة في أوروبا، بس للعلم هو مش موضوعنا، ولكن بس عشان أحكي يعني نعطي مؤشر للي بيصير. في سنويا بتم عقد مشاورات سنوية على الأحواض الجوفية اللي موجودة في أوروبا وعلى الأنهار اللي موجودة سنويا، بتم تحديثها بشكل سنوي. ليش؟ لأنه هاي تعتبر في النهاية ممكن تكون حروب عليها، فهذا الاشي منظم بشكل كامل. احنا للأسف وطننا العربي مش موجود هذا التنظيم. هو احنا هيك مخلينا هيك، بس في يوم من الأيام رح نوصل لمرحلة إنه احنا بحاجة إنه نحل هاي المشاكل، سواء إنه نحلها بنقاش، بحرب، ما بتعرف. هو ماناش مخلينها هكاكا، ساعات نهزوا. هو حاليا ساعات منهزه، بس هلا في لحظة من اللحظات لما انت تيجي تهز بيجيك حدا تاني بده يهز كمان، وبعدها مش تهز وبعدها ولا تاكل بعضها. بالضبط. هي هيك، هذا هو اللي حيصير. هاي هي مشكلة موضوع المياه والموارد اللي موجودة صراحة، وهي شحيحة. يعني وطننا العربي أصلا من أول 10 6 أو 7 تحت خط، يعني من أقل 10 دول بالعالم في 6 أو 7 بوطننا العربي فعليا يعني. وأقل واللي تحت خط الفقر معظمها دول عربية. ففعليا موضوع المي عندنا جاهز، يعني موضوع فيش نقاش فيه أصلا. إحنا فقيرين جدا في موضوع المياه. اسمح لي لؤي، حتى نفس الشيء موضوع أساسا تناقص الأمطار، مستويات الأمطار في السنوات الأخيرة. يعني سابقا إذا كنا نتكلم عن سابقا أساسا مستويات الأمطار كانت أعلى بكثير. الآن لو تشوفوا التناقص حتى في مستويات الأمطار، بالتالي يؤثر حتى على مستويات المياه الجوفية. عندنا في سلطنة عمان عندنا مورد جدا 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 يعني مهم، اللي هي المياه الجوفية من غير عمليات تحلية طبعا، اللي هي مياه الآبار. لكن في عندنا اللي هي المياه الجوفية اللي تطلع على سطح الأفلاج. الآن نحن جالسين نشوف كعمانيين مستويات الأفلاج تتراجع، نضطر ان احنا نعيد صيانة العيون المائية هذه علشان تمشي الأفلاج مثل ما هي. ومع الصيانة ومع كل هذه الجهود ما زالت المياه في تناقص. هي مياه جوفية أساسا أجدادنا نحن كانوا يستخدموها للزراعة وللري، ويستخدموها للشرب، ويستخدموها لكل استخداماتهم. نحن الآن كجيل جديد ما نشوف حتى الأفلاج صارت حية مثل السابق، مع أن هي عبارة عن قنوات مائية متعارف عليها تمشي عشرات الكيلومترات اساسا، تخرج من منبع معين. اعتقد انت لو اي زرت عمان وشفت الموارد المائيه اللي فيها الافلاج، يعني من كثر ما ان هي حاجه بالنسبه لنا احنا جدا مهمه كعمانيين، اتحدث عنها كعمانيين، سجلت كمواقع تراث عالمي في اليونسكو. لكن لما تجي تشوف اليوم واقع الافلاج كمصدر مياه جوفيه نقيه، واقعها مخيف. نحن ما راح نقدر نحن نستمر على موضوع تحلية المياه للأبد. خلاص راح نوصل لمرحلة إن ستوب التحلية، سواء كان نتبع السياسات العالمية في موضوع التحلية، لأن يستهلك أساسا جزء كبير من الطاقة، وراح غصبا عنا نرجع المياه الجوفية ونحاول نحن نوفر. يعني حتى عملنا استمطار صناعي وعملنا أشياء كثيرة وما زلنا نعاني أساسا في هذه المشكلة. فمثل ما قال لؤي، الحرب القادمة فعلا على المياه، مش فقط في الدول اللي حاليا قائمة فيها الحروب، ولكن حتى على مستوى دول الخليج وغيرها. أتمنى أن لا نصل إلى هذا الحد، ولكن هذا الواقع المؤسف للأسف الشديد. عبد الله، عندك دراية فين وصلت قضية سد النهضة؟ دراية فين وصلت قضية سد النهضة؟ في وصلت قضية سد النهضة. أين وصلت أين وصلت؟ أنا من ساعة ما يعني أنا من ساعة ما جيت المؤتمر ده أنا بسأل نفس السؤال. يعني أنا كان نفسي أترقى بقى وزير مية مثلا، وزير الري في مصر ولا حاجة. هو والله زي ما إحنا يعني زي ما الناس كلها عارفة، هو نفس المعلومات اللي إحنا عندنا في مصر، يعني إن إحنا أوريدي القضية دي هي قضية شائكة، وفي أوريدي لجنة من وزارة الري شغالة عليها وأبحاث شغالة على الموضوع دوت. والحمد لله احنا كمصريين لسه مش حاسين بالاثر او الضرر. منسوبات المياه اللي احنا متعودين نشوفها مثلا في النيل، انا ساكن قدام النيل مباشره، فانا متعود مثلا في فتره من الفترات بيبقى منسوب اقل، وفي فتره منسوب اعلى. بس طبعا زي ما الاخوه قالوا مفيش امطار بشكل يعني تعويضي اللي متعودين عليه، مش موجود.
كذلك برضو الخزانات اللي احنا عندنا ما بتتمليش قوي زي الاول، لكن الحمد لله ما وصلناش لمرحله فيها كرايسيس يعني نقول احنا فعلا بدانا نعاني من موضوع الميه. لكن في جزء مهم جدا احنا شغالين عليه دلوقتي في مصر، هو موضوع التوعيه بالمحافظه على الماء. ده طبعا له بعد ديني واضح جدا، وبعد كذلك مجتمعي. فيعني وجعلنا من الماء كل شيء حي، فهو الميه كل حاجه بالنسبه لنا هي الميه. فعشان كده احنا بنشوف مثلا حملات في التلفزيون، حملات في الشوارع بتحاول هي ترشد الاستهلاك. كذلك بقى في نظام زي نظام شرايح لاستهلاك الميه. يعني انت النهارده لو انت في الشريحه الاولى بيبقى الاسعار اقل عليك، لو بدات تستهلك اكتر الاسعار تبدا تزيد. ده معمول كله ليه؟ عشان خاطر ما تحاول انت تقتصد وتقلل، حتى عشان خاطر سبب مادي، الفلوس. يعني الفلوس في الاخر هي اللي بتحرك الشخص يعني. فكل الاشكال دي كلها اشكال الدوله بتبذلها. وزي ما قلت كذلك في انيشيتيفز كتيره موجوده دلوقتي. ان هو مثلا في رمضان عندنا بيبقى الجو حر، فاحنا بنبدا احنا نوزع ميه مثلا على الناس اللي في الشارع. ليه؟ لان هي دي الحاجه اللي هتخفف عليك الطقس او الجو الوحش يعني. فكل الافعال البسيطه دي كلها بتدل ان احنا فعلا بنقدر في مجتمعنا، احنا بنقدر الميه، والدوله بتاعتنا عارفه ده كويس وبتحاول هي يعني تجد حلول للموضوع ده. لكن في جزء صد النهضه بالتحديد معلوماتي لا تتعدى المعلومات اللي عندك. إجابة سياسية بامتياز. دبلوماسي. شكون في بلدانكم والمدن بتاعكم عندهم ضغط مستمر متاع ماء في الحنفيات؟ كيف يعني؟ ضخ قصدك باستمرار خدمه؟ ديما باستمرار تحل حنفية تلقى ماء. انا المدينه اللي بسكن فيها هذا الشيء. بس صراحه هذا الموضوع كان بناء على إفورتس كبيره وعلى جهود كبيره انعملت من البلديه اللي هي مسؤوله، او مصلحه المياه او الى اخره اللي مسؤوله عن موضوع المياه. لانه الموضوع كان في اول شيء بتعرف احنا فلسطين موضوع المياه مش مسيطر عليه من قبل الفلسطينيين، ومسيطر عليه من قبل الاسرائيليين بشكل كامل. فكل حدا له حصه. طبعا هاي الحصه بتقل سنه عن سنه. طبعا انا بالمدينه اللي انا بسكن فيها اعتبر من المحظوظين، يعني هي بجوز المدينه الوحيده او كمان المدينه اللي فيها مي بشكل دائم 24 ساعه بير 7 يعني. ولكن كان في كثير ممارسات عمالها بتنعمل وعمالها بيتم اجتهادها عشان انت تضمن انه فعليا يكون في تجميع مية مطر بشكل دائم، في مشاريع بتنشغل على الموضوع هذا بشكل واضح وعيان. الوعي اللي بين الناس على موضوع الاستهلاك وعلى حتى على موضوع تجميع مية الأمطار كمان مرة، هذا يعني من ناحية ناس، من ناحية يعني من ناحية على المستوى الفردي المنزلي، مش بس على المستوى المؤسسات. بالإضافة لأنه في محاولات دائمة لتجميع أو لحفر آبار. طبعا هو ممنوع من جانب الاحتلال، ولكن إنه في البلدية بشكل دائم تحاول إنه فعليا يكون في آبار دائما موجودة. فالما يعني يمكن أنا جاوبت، مع أنه هو منطقيا مش أنا اللي أجاوب، لأنه فعليا هو هذا مش الواقع اللي في فلسطين صدقا. لأنه بدي أحكي لك على منطقة، على بلد زي الطاعة على سبيل المثال، مدينة كاملة في فلسطين فيها 85 ألف بني آدم بيعيش، المي بتجيهم كل 40 يوم مرة، كل 40 يوم. تمام. إذا بدي أروح أحكي لك على بلد على سبيل المثال زي الخليل دولي أصلا تلت الضفة أو ثلث سكان الضفة بيعيشوا بس في الخليل، ويمكن نص في كل محافظة الخليل، نص ناس اللي عايشين في الضفة الغربية. المي بتوصلهم كل 10 أيام مرة، كل 15 يوم مرة، كل 20. بالصيف يمكن توصل كل 35 يوم مرة. تخيل أنت على الخزان توصلك المي كل 35 يوم مرة. فعلا هذا هو الواقع الحقيقي. نفس الشيء بنحكي على مدن كبرى، نابلس، بنحكي على رام الله اللي تعتبر مركز الحكومة مثلا في فلسطين. ولكن رغم هذا الشيء المي بتيجي كل 3 أيام، 5 أيام، 7 أيام، وبالصيف موضوع يعني جدا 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 مؤرق. ففعليا هذا هو الواقع المائي بشكل عام. نحن بالنسبة لنا في عمان يعني حاليا الحكومة تبذل جهود كبيرة في حتى موضوع أنه يعطوك الخيار، هل أنت أساسا تريد أنك يعني يوصلك الماء من الحكومة عن طريق العدادات، ولا أنك أنت طبعا تعبي عن طريق الصهاريج المياه. فلحسب اللي أشوفه في العادة في المدن، خصوصا الأشخاص اللي ساكنين في الشقق، أنا مثلا كطالب جامعي سابقا، حاليا كموظف مستقل، يعني أعيش في شقة، فأحتاج أن المياه أنا أحدد لنفسي كم أحتاج. فما تدفع فاتورة، ولا إنما تدفع مبلغ معين تعبئ فيه الخزان على حسب المبلغ اللي أنت دفعته. هذا أساسا يساعدك في أنك تقتصد في استخدام المياه، وأنك تعرف كم مدى استخدامك للمياه. تقريبا ما يقارب، أنا بالنسبة لي مثلا شهريا ما أستهلك أكثر من $20 في المياه.
وهذا يعتبر أنا بالنسبة لي أحس معدل جدا عالي. هذا إذا خلاص يعني استخدمت بشكل جدا كبير لغسيل الملابس والسيارة وغيره أشياء كثيرة. لكن في المناطق اللي خلينا نقول الداخلية، المناطق اللي فيها أساسا نوعا ما مشاكل مع شبكات المياه وغيره، في العادة يستخدم الصهاريج المياه اللي هو يعبد الفول تانك صهاريج المياه. ما أعرف إذا كيف أنتم عندكم في صحيح. نحن عندنا كذا فيعبوا بشكل كامل، وهذا طبعا يكون استهلاكه على مدى أسبوع أو أسبوعين. أنا أشوف أن المشكلة مش في وصول المياه، المشكلة في ثقافة الاستهلاك. نحن كيف نستهلك المياه هذه؟ هل أنا أتعامل مع الماء كمورد ما راح ينتهي خلاص وأقدر أستخدمه بشكل يومي وإنه صح وجعلنا منه كل شيء حي، ولكن في نفس الوقت وكلوا واشربوا ولا تسرفون الله إن نحن مسرفين. فهي ثقافة استهلاك لا غير. أي ثقافة وأخلاق. اسمح لي عرفات أعطي تجربتين مختلفتين. أنا طبعا يمني مقيم في قطر، فالتجربتين المختلفتين خلينا نقول تجربتي لما أرجع لليمن، وإحنا بسبب الحرب الأخيرة نعتبر من النازحين، اللي أهلي تحركوا من بيتهم الأساسي إلى منطقة ريفية بسبب الحرب الجارية. فأدرك يمكن هذا ممكن أحد أهم أسباب ليش أنا مهتم حاليا في مجال المناخ والبيئة والتغير المناخي. أدرك قيمة القطرة الماء، وأهلي سواء كانوا في الريف أو لما كانوا في المدينة يدركوا أهمية قطرة الماء، لأن حرفيا من 14-15 سنة ما فيش حاجة اسمها كل 30 يوم مرة مثلا المياه الحكومية العمومية. أصبح كل مواطن يتكفل مسؤولية إنه يوفر الماء بطرقه الخاصة. اللي مثلا ما عندوش اللي هو الفلوس عشان يشتري من مصدر خارجي، يسوي نظام حصاد مياه أمطار في السطوح أو السقف، بحيث يكون عنده خزان أرضي أو خزان بلاستيكي كبير تكفيه مسافة من الزمن. هذه حياة لما أرجع اليمن أعيشها بكل ما أمكن من صعوبة. وأيام طفولتي لما كنت أطلع على الريف والقرية أركب فوق الحمار وأسوي هنا جالون وهنا جالون وأمشي فيه للساقية، أعبي فيه بجمع من النساء الريفيات ويساعدوني طبعا، وأشيل بعدين الحمار وأطلع فيه في مناطق واعرة وجبال. حاليا حياتي 7-8 سنوات الأخيرة كلها في قطر، وكانت قبلها في ماليزيا في وفرة مياه خلينا نقول عبر شبكة بنى تحتية هائلة وما عمريش يعني حتى على موضوع الصيانة لو حابين ينظفوا الخزانات حيخبروك قبلها عشان يكون عندك احتياط في فترة ما أحس فيها لأن أنا أكون نايم. ففي وفرة مياه. لكن هنا الرسالة الحقيقية إنه شفتوا المحبس اللي تنظم ضخ المياه؟ أيوة. هذا على مستوى بيتي الشخصي شقتي معدل فيه المحابس بحيث ضخ المياه يكون أقل. وهنا نيجي لحكاية الوعي الإنساني والسلوكي، لأن موضوع تحديات المناخ والحلول المبنية سواء على الطبيعة أو على العلم والابتكار هذه حتكون بنظري حلول ثانوية. الحل الأساسي وين؟ الحل أنا كبشر حتحرك من منطقة ألف إلى منطقة باء، حعيش 60 70 80 أو حتى 30 سنة، لازم أخلف بصمة كربونية أيا كانت في كل القطاعات مسؤولة، بحيث أني أخفف من انبعاث الكربوني، من أنشطتي الصناعية، من استهلاكي نفسه، من النفايات اللي أخلفها وراي، من كل حاجة حعيشها في الكوكب هذا بطريقة صحيحة، بحيث أني أعيش تقريبا مسالم محسن للطبيعة ومصادرها الطبيعية. هذا الحل اللي في يد البشرية تسويه، وفعلا تخف على نفسها المصير المجهول لما نتكلم عن العقد أو خلينا نقول القرن الحالي بكل ما فيه من تقارير مهولة إنه في بعض المدن العربية في 2100 يعني من نهاية القرن الحالي لن تكون صالحة للعيش. تقرير الإقليمي للحد مخاطر وهذا وأنا نضيف عليه خاطر هذا بالضبط من السيشن اللي احنا حكيناها اليوم. ومن أحد الحاجات اللي ذكرت إنه اللي حكيته أنت يكون في التلخيص متاعه إنه إحنا خليفة الله في الأرض. نحن مستخلفين على الأرض. شو أنت نوع الخليفة اللي حاب تكونه؟ فهذه كلها في تلخيصة واحدة، أنت خليفة. فشنو نوع الخليفة؟ هل أنت خليفة باش تبذر النعم اللي أعطاها لك، أو أنت خليفة حتكون ممتن على كل حاجة وتعرف تقدرها اللي هي
بصمتك الكربونيه تكون اقل، او وحتى هذا نذكره في مؤتمراتنا على فكره، لانه كنا نمشوا المؤتمرات واحيانا تلاقي شخص في سيشن يحكي تغير مناخي وبيئه، تطلع برا طريقة عيشه طريقة أكله في الريستورانت ولا علاقة صح. أبدا، تحس كأنه في انفصام. يعني أنت كنت تحكي فجوة. تبع عن التغير المناخي وتحكي عن السياسات، لكن أنت كفرد ما هو أنت اكزامبل على السياسات الكبيرة، فلو أنت مش بتعرف تكون كفرد مسؤول على نفسك، فكيفاش تتخيل لو هي مجموعة وسياسة والناس عندها أكثر وصول للنعم يعني. بس بدي أضيف بس على إسلام شغلة، إنه هو موضوع الخلافة لو كل حدا فينا رجع يعني لأصوله الإسلامية أو حتى أي دين على الأرض، بيحكي إنه أنت كإنسان مستخلف على هذه الأرض، ومسؤوليتك وواجبك إنه تحمي كل شيء في هاي الأرض. فنحن لو كل حد فينا مشي في هاي الأرض ومشي بسنين حياته وبعمله كأنه هو خليفة على هاي الأرض وهو متحمل مسؤولية هو عمله، بحس أنا إنه كل المشاكل اللي عنا بتنحل، لأنه هاد الأساس يعني هو بالضبط. شيء من الداخل، وهو يعني الأساس. مثل ما حكى طلال، إذا إحنا بنحكي بشعارات وبأشياء كتير بس إحنا بيننا وبين حالنا مش صادقين ومش مش عن جد حاسين بالمسؤولية تجاه هاي الأرض وهاي الموارد حتى، ومثل ما قال كمان براء إنه نرشد الاستخدام بالمياه كمان الريسورسز والموارد التانية اللي رب العالمين نعمها علينا، بيكون يعني نحن بنعيش بالحياة الوردية، يعني بنعيش أحلى حياة وبنستغل المصادر تاعتنا بشكل جدا effective يعني. لأنه مش نضيف على حتى كلامها، لأنه إحنا عرفنا ولا علمنا على الأوفر كونسبشن، صح. وإحنا اللي هي الأنانية. أنا بالنسبة لي صح تخمم في نفسك هو عكس ديننا. صح اللي بالضبط. ديننا علمك لازمك تفكر في نفسك وفي غيرك. حتى في الماء، يعني أنا شربت لكن غيري لازم يشرب كيفي. أحب لأخيك ما تحب لنفسك. صح. يعني مش في الحاجات بس البسيطة، لكن حتى في الحاجات اللي أنت تعيشها كل يوم. انت كده ممكن تاخد الاجر مرتين، صح. في الدنيا وفي الاخره. بالضبط. استثمار ناجح. اللي هو عكس الاوفر كونسبشن، واللي احنا الموروثات اللي الغربية اللي احنا قاعدين نعيشوا فيها تو. أنا نبعد بعيد حتى في المفهوم الفلسفي للإنسانية اللي نراوه نصور كلنا مفهوم ناقص. يزي الإنسان بين الإنسان، والإنسان الإنسانية ناقصته علاقة مهمة ومحورية اللي هو علاقة الإنسان بالأرض بالطبيعة. وقت اللي يكون الإنسان عنده consideration و consciousness وعي بالطبيعة، يظل الحاجة الوحيدة اللي نجتمعوا فيها كلنا كعباد. وقضية المياه ولا قضية تغير المناخ، المصدر ولا الروتس هي قضية عدل. ويعني يمكن يهزنا السؤال هكا في المطلق، يندرا تتصوروا أنه وجود محكمة دولية للمياه نجم تكون حاجة عندها دور استراتيجي ودور باهي يعني في العالم. لكنتي هو أنا ممكن نرجع شوية للعهد السابق فيما يتعلق بهذا الموضوع. في فكر يعني معمر القذافي في الزمان، يعني كان يتبنى فكر أن الموارد من المفترض أن توزع بشكل عادل على الجميع، لأن إحنا موجودين في الأرض هذه، بس هي فعليا ما هيش ملكنا، ملك الكل، فمن المفترض أن هي توزع على الكل بشكل عادل. هو فعليا لو الشيء هذا يطبق مثلا حتى على مستوى الوطن العربي حيكون حاجة يعني رائعة جدا وممتازة، ولكن كنا نحكي على الأنانية في هذا الموضوع شوية، خصوصا توا حتى الفكر اللي احنا تربينا عليه للأسف حتى بينك وبين أخواتك. والدنيا هي ما نعرفش، دي بنقول إن الدنيا ولت صعبة، المتطلبات المالية، الحياة بدت صعبة، مش زي أجدادنا، مش نفس العيشة اللي عاشوها قبل. فالكل يبي يفكر في نفسه، يفكر كيف إنه هو يكتفي بالأشياء بالمستنفعات لنفسه أو يستفيد منها بدون ما يفكر في الآخر. ممتاز جدا لو كان في محكمة، ولكن أنا دائما من أنصار التوعية، لأن الإنسان مش لازم أنه هو يكون فيه شيء يضبطه. ليش مش هو يكون الضابط لنفسه؟ يعني ليش أنا ما نكونش المصدر للحاجة الكويسة، بدل ما أن حد يحكمني أو يحكم في تصرفاتي. أنا عارف كويس أنه لازم يكون في منهج حتى
يعني في ديننا احنا عنا مرجعية اللي هو القرآن الكريم، ولكن أنا أرى دائما بأن الإنسان من المفترض أن كل هذه التصرفات تكون نابعة من عنده هو، وتوعية تشتغل بشكل كبير على تصرفاته وحتى في تعاملاته. هو أكيد شيء مهم القانون، ولكن أنا أرى دائما بأن لو كان فيه دور للتوعية كبير هيكون في تغيير كويس، والتغيير للتوعية تراكمي. كل ما كان يعني في مصر يقولوا الزن على الودان أمر من السحر، فأنت مرة هذه 2 ما 3 مفهومة هذه العبارة. عوديها يعني تكرار الشيء أفضل من أنك أنت تعمل سحر عشان يصير. فأنا مع التكرار مرة 2 3 لحد ما الموضوع بالتراكم يكون أسلوب حياة، مش بس إنه هو بس شغلة سريعة على موضوع المحكمة. على مفهوم سلطة عليا دولية. من أحد النقاشات اللي دخلنا فيها وكان يشتغل عليها فريق البوليسي ضمن جرين إكس، ومن أحد المقترحات اللي انشغل عليها لحد مرحلة متطورة. جانا أنت من الفريق اللي كان في البوليسي أصلاً، اللي هي محكمة دولية. صح. أو بدناش نحكي محكمة دولية، بس إنه يكون في سلطة بتقدر تحكم بهذا الموضوع. على ماشي، هو يمكن يكون طرح بعيد يعني، وطرح مش منطقي أو منطقي كمان يستحق التفكير والمناصرة. بالضبط. فهو فعليا كان جزء من أحد مخرجات كمان جرين إكس. يعني إحنا برجع بحكي إنه بنفتخر بهذا الشيء صراحة، وبرجع بحكي اللي حكوه زملائي كلهم إنه أنا جينا في أشياء إحنا كنا نفكر فيها كشباب ولقيناها، والحمد لله كمان حتى أنت حكيت هاي الفكرة على المحكمة، وهي كانت أحد الأفكار اللي طلعت من جرين إكس وطلعت من فريق البوليسي. والفكرة إنه فعليا رح نطرحها بكرة طبعا، أكيد زي ما حكيت لك هي ما رح تكون للتطبيق حاليا، ولكن أحد الأشياء اللي بتستحق إنه نفكر فيها بشكل أو بآخر. يعني لأنه بالنهاية موضوع المياه والتغير المناخي هو موضوع إنساني شئنا أو أبينا. موضوع المي بدينا أصلا في الحلقة حكينا إنه هو المي هو إشي إنساني أولا وآخرا، والناس ماتت بسبب المي. ففعليا هذا من الأشياء اللي ممكن نفكر فيها مستقبلا انها تكون فعليا جزء من حياتنا او منا احنا كشباب، لانه صراحه للاسف المستقبل مظلم جدا بموضوع المياه. انا الصراحه اتفق مع ساره في موضوع ان الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بانفسهم. وانا بختلف معك. بغينا ولا لا؟ تعرف ليش بختلف معك؟ لانه فعليا كل الامم اللي نهضت واللي احنا شايفينها نهضت تحت نظام صارم. أكيد طبعا. لم تنهض أي أمة لنفسها. التوعية هي إشي مهم ولازم وغصب عنه لازم يكون موجود، ولكن عشان تنهض الأمم أنت بحاجة لقانون صارم. شوف أنت ما بتتغير، ما تحكي عن حالك. هلا أنا بدي أحكي عن حالي. إحنا بنيجي بنحكي وإحنا هاي بنشوفها كثير، بنكون بالسيارة للأسف بتيجي مارك من مكان زبالة بتكبها برا، صح؟ ولكن في بعض الشوارع عشانها مراقبة وفيها مخالفة بترميش السيارة. هلا إذا أنت في دولة فعليا في أوروبا أو في أماكن ثانية، ليش بدي ضل أحكي في الخليج مثلا، تمام؟ في الخليج، في عمان، في دبي بتصير كثير، ما حدا بيسترجي يرمي. ليش؟ لأنه هو متربي، على ماشي كنا متربيين إنه هذا غلط، بس احنا بنعمله ماشي. بس لما نروح على دبي مثلا ولا على منطقه بتخالف ما بنعملوش، تمام؟ هلا لو انا فعليا هذا الشيء انا بشكل يومي بعمله قدام اولادي ما بعمل. انا هلا اولادي يعني انا اولادي السياره تاعتي عاملينها دائما، اسف على الكلمه، عاملينها مزبله خاص، بكبوا في السياره، كل شيء بكبوه في السياره، تمام؟ فانا بضطر كل يومين بالضبط، بس انا هيك علمتهم انه معلش ارمي بالسياره بس ما ترميش على الشارع. فهي هاي يعني مش بدي احكي عن حالي، بس فعليا هاي هي، لأنه أنا بجوز تغيرت بس الناس اللي حوالي ما تغيرت. فإذا كان في عقاب رح تتغير، والأجيال رح تنبني بناء على العقاب. الأجيال الصغيرة ما بتفهم إنه في عقاب، بس الأجيال الصغيرة بتفهم إنه أنا أبوهم أو أمهم ما بكب برا. هلا هو ما بفهم لأنه هو بده يتعاقب، لا، بس هو بفهم لأنه أبوي شاطر وممتاز ما بكب برا، والله هي هيك. فببطل. أنا ابني بشوفني بتوضى بشوية مي، بصير زيي هو يتوضى بشويه مي، بس اذا شافني انا بكب كثير مي، هلا انا ما بتوضى بكثير مي لانه بديش ادفع فاتوره عاليه مثلا. بس مثال، بس هو اخذها كبراكتس كسلوك. فهذا هو، انا هيك بأمن صراحه. لا، وصراحه على البراء اضافه انه هو حتى كما ربي سبحانه حكى لا يغير الله حتى يغير ما بأنفسهم وعي، لكن حتى ربي حط قوانين، صحيح، يعني يعطيك الوعي لكن فما حتى الجنة وحتى النار، بس في نفس الوقت من أمن العقوبة أساء الأدب في كلتا الأحوال يعني. عبد الله، ايوه احنا محتاجين الاثنين، احنا محتاجين الاثنين بجد. بالضبط. انا يعني في ألمانيا حاليا
انا عايش في المانيا الفتره دي يعني، فالناس كلها بتلتزم بالقوانين وبتحافظ عشان خاطر في قانون رادع، قانون فعلا انت مجرد ما تعمل مخالفه على الموبايل بيجي لك المخالفه فانت ما فيش اسرع من كده. حتى لو انت عامل مخالفه وانت راكب العجله، يعني اللي هو مخالفه مثلا مسحت الموبايل وانا راكب العجله، غرامه. طيب ايه اللي بيحصل بقى؟ اللي بيحصل ان انا دلوقتي في قانون بيردع، والمجتمع نفسه بقيت منمي عنده الوعي. لو ما فيش حد ظابط واقف، هتلاقي واحد الماني ظريف كده يقول لك معلش انت بتعمل غلط، انت ازاي بتعمل ده، انزل. خصوصا الكبار في السن يعني خارقات اللي شارع حمراء ما فيش حد واقف، طب ما عدي يعني، احنا الساعه 2 بالليل يعني، لا معلش اقف. ومين اللي قال لك؟ واحد ما تعرفوش. فهو لما في قانون، والجيل اللي احنا عايشينه ده او الجيل اللي هو عايش القانون ده خلاص بقى ده جزء من حياته، خلاص الجيل اللي بعديه هيتعلم ان هو لازم يسمع كلام خلاص. فانا محتاج الاثنين، ان انا اغير من نفسي تمام، ويبقى عندي قانون رادع يشجعني ان انا اطلع الحافز اللي جوايا ده، ان انا افضل محافظ ومكمل. وفي نقطة كمان، احنا كمان وقت ما كنا عم نحكي على المحكمة المناخية في سؤال طرحنا، طيب هل الناس اللي عم تاخد القرار من الناس اللي هي على الفرونت، اللي هي على فرونت لاين، الفرونت لاينز، الخطوط الأمامية، هل الناس اللي عم تاخد القرار هي الناس اللي هي عن جد عم بتعاني من هذه المشكلة؟ طبعا لا. احنا مشكلتنا بموضوع السياسات وموضوع الاشياء اللي خاصها بالسياسه وبالقوانين، انه احنا بنتبنى اشياء خارجيه ممكن ما بنقدر نطبقها ببلداننا. وهون نفس الاشي، يعني حتى لو احنا عملنا محكمه مناخيه او محكمه اي شيء، لما نحن نجيب مفاهيم او ناس من برا تيجي تطبق اشياء من برا، نحن ما بنقدر نطبقها علينا، وما بتالاينز مع الناس والديمات والطلبات والاشياء اللي بيعانوا منها المجتمعات اللي هي الاكثر فقرا مثلا بالمياه، واللي هن عن جد بيعانوا. شو فايده هاي المحكمه؟ وشو فايده انه انا بطلع قانون وبفرض؟ طيب انه شو الفايده اذا انا الشخص اللي هو عم بيعاني من المشكله مش قادر انه هل القانون ما لقى له حل؟ في شغله كمان، موضوع مره كنت في جلسه على موضوع البحث العلمي، فعم يحكوا طيب احنا عم نعمل بحوث علميه وعم نعمل بحوث واشياء لا عشان المزارعين وهي، طب هل لغه البحوث عم بنطلعها انه تكون مناسبه للمزارع يفهمها؟ فهون عنا احنا مشكله هاي، انه يكون في عنا البوتوم توب ابروتش، انه نبلش من الناس اللي هي لوكال، ناخذ الاشياء ناخذها بعين الاعتبار ونطلع منها بوليسيز وسياسات واشياء، لحتى بعدين عن جد يكون يعني ما يكون الاشي اللي عم نحكيه او عم نطلعه بس انه اوراق او بس هيك حكي بالهواء، يكون عن جد نقدر نطبقه مع المزارعين، مع الكوميونيتيز اللي هن عن جد بيعانوا اكثر شيء من اثار التغير المناخي. جست فازي تو بعد نرجع. هو اسمحي لي جانا حتى إضافة فيما يتعلق بالموضوع، إن إحنا دائما كعرب نتبنى مشروعات ما لناش بها علاقة، لا تشبهنا ولا تشبه ثقافتنا ولا تشبه حتى الفكر اللي نحمله. برضو لو صارت حتى المحكمة هذه حتشغل هذه المحكمة بما يخدم مصالح دول الشمال، وهذه مشكلتنا الأساسية للأسف. إحنا في كل شيء إن دائما إحنا حتى في المؤتمرات الكبيرة، ليش إحنا فرحانين بجرين إكس دونا عن غيره؟ ليش الثقة إنه ما تخدم مصالح دول الشمال؟ غالبا كل شيء، يعني حتى فيما يتعلق بالتغيرات المناخية تخدم في مصالحهم، لأن إحنا كانت تحكي لك جنى عليه، نحن نعانوا من مشاكل أكبر من اللي هم يعانوا فيها، ومختلفة تماماً. حتى فيما يتعلق بخفض الانبعاثات وما إلى ذلك، هم بيفرضوا عليك أشياء أنت فعلياً للبنية التحتية لدولتك تسمح، ولا ظروفك الاقتصادية تسمح أنك أنت تكون متقبل أو تتبنى هذا الشيء. هذه نقطة. والنقطة الثانية اللي أهم من هذا، إن ليش كنت أحكي أنا ليش إحنا فرحانين بجرين إكس دونا عن غيره، أو ليش إحنا حابين إن إحنا نتواجدوا في منتدى، لأنه يشبهنا، يشبه فكرنا، يشبه تفاصيلنا، كلامنا. يعني إحنا ولأول مرة، وهذه حقيقة أنا حنقولها بكل فخر بالشباب، إن لأول مرة نحكوا بدون حواجز، نحكوا على الحقيقة، على الواقع. يعني نتذكر من أول الافتتاح إسلام في كلمتها كانت تحكي على شباب خذوا راحتكم، هذا مكان أنتوا باش تعبروا فيه فعليا على كل حد فيكم شنحاس، شن هي المشاكل الفعلية اللي أنتوا محتاجين كعرب إنكم توصلوا صوتكم، لأن الكلام اللي أنتوا حتصيغوه، الكلام اللي أنتوا حتكتبوه مش حيكون مجرد كلام، إحنا حنحاولوا حنبذلوا كل الجهد إنه هو يوصل. فأنا دائما، وهذا سبب إن إحنا يعني نحاول نبتكروا أشياء عربية حتى في مبادراتنا تشبهنا،
فأنا دائما لا أحبذ أن نتبنى مشاريع أجنبية. نحاول أن وعندنا العقول وعندنا القدرة، ولكن ممكن الطريق شوية بعد عليها بأن نحطه في المسار وحنبدأه بشكل أفضل. وعرفت هو احنا تحكي على هذا لانه احنا في العمل المناخي في السنوات اللي فاتت الكلها، يعني العمل المناخي هذا احنا تولي جايين كوب 30، يعني تعرف شو 30 سنه احنا نخدموا على سياسات لحد اليوم 30 سنه مش ناجحه. للسبب انه احنا خاصه في السنوات الاخيره العالم العربي اكتشفنا انه حلولنا كلها جبناها من الشمال ما تنطبقش علينا ابدا. صح. فاليوم حتى كي كنا دائما نحكوا على التخفيف وهم يجيبوا الحلول من عندهم، الكاباسيتي بيلدينج، ترانسفير اوف تكنولوجي. يعني انت تجيب تكنولوجي لبلاد هي ما وصلتش لنفس التكنولوجي، ما في انفراستراكشر اساسا لتطبيق التكنولوجي. من حيستعملها اساسا التكنولوجيا؟ يعني إنترنت مثلا ما في في. ليبيا. ونقطة أخرى، حتى لو وصلنا التكنولوجي وإحنا في تونس عشنا هذا، توصلنا التكنولوجي المهندسين ما فماش، لو قطعة مثلاً. نقصت خلاص جاهز. انا على مستوى الشخصي مانيش موافق 100%، لكن مانيش باش ندخل في الديتاي وفي الديتيل وكل شيء، خاطر هذاك وحده بودكاست. ما انا نحب نطرح هكا ريفلكشن. كلنا في بلداننا كان نحلوا التلفاز، نلقاو كلنا 999 قناة فما فوق موجودة. قديش من قناة تحكي على الطبيعة وعلى البيئة وعلى التغيير؟ هي كلها ناشونال جيوغرافيك. لا والله مش عربي، هي بس مش عربي. أو نحكيه في الموضوع هذاك. ما تراش إنه عربية بحت. لا عربية تحكي بلغة العرب، ينعدوا تقريبا الثقافة والهوية متاع العرب، التحديات ما فيش متاع العرب. ما تراوش إنه اليوم قبل غدوة المنطقة والعقلية متاع الشباب تستحق وسيلة إعلام قوية اللي تنجم توري المبادرات، تنجم تغير العقول، تنجم تعطي فلسفة متاع محافظة. احكي لك شيء سريع. بجوز الناس تهتمش بالتلفزيون وما حدا اليوم بهم موضوع التلفزيون. انا احيانا بحتاج شيء له علاقه بالمياه، بفتح اليوتيوب ادور على شيء عربي، ما في المحتوى العربي، ما في بمعنى ما في. يا اخي اليوم الترند بالعالم ايش هو؟ احنا هلا بودكاست، والترند بالعالم هو البودكاست. بتلاقي اليوم مواضيع بودكاست ما انزل الله بها من سلطان، يعني وصلوا لكل شيء بدك اياه الا مواضيع البيئه والماء. ما بتسمعش والله بحكي جد. يعني انا احيانا بجوز تلاقي شيء هيك عابر من هون ولا من هون، تمام، بس انك عن جد تلاقي شيء ممنهج. يعني احكي لك انا مثلا انا حدا من محبين البودكاست صراحه، من الاشياء اللي استفدت منها بودكاست مثلا 8 على سبيل المثال، مشهور بكل الوطن العربي، كل الناس بتحضره. اسمع، ادخل، كل المواضيع اللي خلقها ربنا موجوده. في موضوع عن البيئة ما فيش، في موضوع عن المياه ما في، مع انه هم عصب الحياة. يعني المي احنا وجعلنا من الماء كل شيء حي. خليني اقول لك ليه بقى ده مش موجود. انا كنت عندنا ليه موجود؟ راهو ايكولوجيا بودكاست طبعا. لا احنا لا، بس ليه مش موجود بكثرة؟ ليه ما فيش فيه يعني ترند موجود؟ انا كنا عاملين سيشن، كنت انا المودريتور بتاعها في الصامت عندنا. كنا جايبين انفلونسرز من اول واحد عنده 1 مليون فولور لحد ذا جود نيوز اللي هي اصلا بتحاول تصيغ الاخبار بشكل كويس. فبيقول لك بيعمل اناليسيز للترند عامه ماشي ازاي. هتلاقي ان هو بيحاول يجيب دايما الموضوعات اللي هي تعمل قلق. يعني حتى فكره ان انا عندي خبر حلو، ما ينفعش ادي لك خبر حلو، لازم اجيب مثلا عنوان عنوان يخليك تخش تشوف حتى لو خبر عادي. ففي كذب موجود، وبقى في سعي ورا الترند بشكل كبير جدا. فده بيخلي المعلومات اللي هو فعلا انا قاعد على الموبايل 10 دقائق ساعه ببقى اشوف حاجه سريعه، حاجه تديني معلومه بسرعه، لكن ما تخشش في تفاصيل. انا مش عاوز اسمع تفاصيل اللي هو بين قوسين محتوى التفاهه. ده مؤشر التفاهه، ده حاجه تانية، ومحتواه هو حتى اي مؤشر تفاهه عنده الحق. شوفوا عبد الله، فدلوقتي الانفلونسرز، بس خلينا اكلمك الحته دي. الانفلونسر نفسهم من وجهه نظرهم بيقولوا ايه؟ بيقولوا انا مش هينفع اتكلم في الموضوع ده عشان خاطر حاجه واحده، مش هيجيب ريتش. صح بكل بساطه. صح. مين هيتفرج على حاجه زي دي؟ صح. وجربوا، هم جربوا. يعني اغلب اللي انا جبتهم دول هم اوريدي ينزلوا فيديوهات. السوشيال ميديا خدها عرا تجبدك هكا وتلقى روحك في وسطها، لكن اللوجيك انسايد از ذا سيم. صح السيستم. يعني انا الحمد لله ما جذبتنيش لحد الان، انا برا بامانه. شوف ما تدخل باش تتفرج.
لا بس انا غير متفق معاك. انت المفروض دلوقتي ان كل واحد يكون عنده اكتيفيتي على السوشيال ميديا. طبعا لازم. صح شوف عبد الله، جزء من شغلك كمان. صح. صح. عبد كشباب الله. عربي الحمد والله صح. لله الصوت قاعد صح. يوصل عن طريق السوشيال ميديا. يعني انا اصلا ما ماليش في السوشيال ميديا، بس اضطريت. انا بقيت مضطر بقالي سنه دلوقتي بنزل فيديوهات وبشتغل على السوشيال ميديا، لان ده جزء مهم جدا بيجيب شغل حتى المنظمه بتاعتي. اللي هو صح. لما يلاقي عندك فولورز ويلاقي عندك معرفش ايه، بيخش يكلمك والله طب ايه رايك تعمل لنا كذا، تعالى يا باشا خد عبد ادي الله، شغل. فاهم؟ عبد الله شوف، لو بنرجع شوي لموضوع الشباب، واحدة من الأسباب اللي خلتني أبدأ صناعة المحتوى، مع أني أنا في العادة أنا مصمم جرافيك ما له علاقة في الفيديوغرافي ولا غيره، بس تعلمت علشان شيء واحد، من غير التوعية والتثقيف. أريد أن المؤسسات الوطنية تلاحظ أن نحن في عندنا شباب فاهمين وقادرين أنهم يصنعوا الفارق، أو حتى أنهم يشاركوهم مثلا في عملية المفاوضات اللي تصير في كوب وغيره. دائما ما نحن ندفع بآرائنا نحن كشباب، بعد طبعا ما نتأكد من الحقائق عشان نحاول ندفع بآرائنا، ولكن دائما ما نحصل رفض من المجتمع لبعض الآراء ولبعض الأشياء اللي نحن نقدمها. فصناعة المحتوى، أنا بالنسبة لي لما أعمل محتوى أنا صراحة أستخدم هذه الهوكس، أيوة الكاتشي ووردز، أنا أستخدمها الصراحة، بس لما تدخل أنت تشوف حاجة ثانية. فهذه ردة الفعل صراحة كانت ما كانت باك فاير علي، بالعكس كانت حاجة إيجابية، ولكن لازم هذه ترشد في استخدامها أيضا نفس الشيء، لأنه إذا كثرت منها أساسا الناس راح تعتبرك مضلل. نفس ما كنا نتكلم عن هذا الموضوع، كنت أسأل إسلام أمس عن موضوع التضليل في صناعة المحتوى. فموضوع انك انت توازن اساسا ما بين المحتوى الهادف العلمي المفيد وما بين الاشياء الكاتشي هذه اللي تكون شاطحه احيانا، يعني نوعا ما يعتبر صعب، ولكن تعمل بالامكانيات الموجوده، لان في الاخير مثل ما قلنا ان الله لا يغير ما بقوم حتى يغير ما بانفسهم. اعطوني بس مداخله بسيطه او اجابه، لان خلينا نقول شريحه كبيره من الشباب زملائنا واصدقائنا، واكيد قد مر عليكم هذا السؤال بكثير، اللي هو الناس تموت وانت حانب بالبيئه والمناخ. طيب ما الناس ايضا بتموت بسبب نقص خلينا نقول المياه او ارتفاع درجات الحراره، بس في حتى جهد، وهنا ممكن يكون دورنا يتمحور انه نقدر نغير حتى الناس القريبه مننا معرفيا وعيا ووعي وسلوك، انه كل مره تشوفني فيه بتحدث عن البيئه انا قاعد بتحدث لمصلحتك، او على الاقل لمصلحه الاجيال اللي حتيجي من بعدك، او انا بعلم بتكلم عن الحياه، مش بالضروره انه تكون اولوياتنا حروب سياسه، حروب سياسه، في شيء بين البينين، وفي منطقه مشتركه بيننا جميعا، اساسيات مثل ما قال لؤي لازم يفهمها الشاب العربي قبل ما نتحدث عن الرجل ايا كان او المراه ايا كانت. يعني يظل لي تنجم تلخص الكلام اللي يتقال هذا من الملاحظة، وذكرني لو الوقت ما ثمش برشا، نزل لنا 5 دقائق، ونحب نسأل يعني غدوة إن شاء الله يكمل الجرين اكس، وكل واحد فيكم باش يهز معاه مجموعة من الذكريات والأفكار لكن عمليا شنو التوصيات اللي تتصوروا انه غدوة باش تخرج في البوليسي بيبر، وحتى انتم على مستواكم الشخصي في المعارك اللي تعملوا بها في بلدانكم؟ دونك شنو هي الافكار وشنو هي التوصيات اللي تتمناوا الجرين اكس يخرجها؟ بس احكي لك شغله، احنا وعدنا نفسنا قبل باسبوع انه خلص يعني هذا اول مؤتمر واخر مؤتمر من كميه التحديات اللي شفناها، تمام؟ بس احكي لك انا وصلت متاخر، دخلت على القاعه في الاوبننج سيرموني، بالنسبه إلي الشغف والحب اللي شفته من الناس الموجوده، الفيدباك اللي هلا عم بسمعه من ساره ومن عبد الله ومن جنى ومن طلال ومن براء، بالنسبه إلي ومتاكد انا لاسلام سبحان الله اليوم رجعنا حكينا بالموضوع انه لا مش حنوقف، حنرجع نكمل. فانا راح اخلي الفيدباك للشباب، بس انه حبيت احكي هاي الجمله ك فعليا ايش اللي انا على الاقل بالنسبه إلي وبالنسبه لاسلام ايش اللي اخذناه من جرين اكس. ايش اللي اخذته من جرين اكس؟ شنو هي التوصيات اللي جرين اكس ينجم يقوم بها؟ والله انا من كثر ما اني حاب هذا المؤتمر
عاد المرة الألف بعيد الإسلام واللؤي تعملوا العام القادم في مسقط. وأنا قلت لهم أنا مستعد اللي إني بعديه في مصر لازم. شوفوا أنا بقول لك حاجة عن جرين إكس، إيش اللي أنا أخذته أو إيش أنا عملت علشان أكون متواجد في هذا المؤتمر. أنا ضحيت بوظيفتي واستقلت الأسبوع الماضي عشان أجي جرين إكس. للمعلومة يعني. استقلت، يمكن هذه المعلومة يمكن ما تعرف الوي. على فكرة أنا استقلت الأسبوع الماضي لأنه أساساً خلينا نقول جهة عملي رفضت تعطيني الموافقة إني أجي، فقلت لا ما أقدر، لازم إني أجي، لازم إني أكون حاضر في هذا المكان، لأن أنا عارف الفائدة اللي راح أخرج فيها والذكريات مش الجميلة وبس، الذكريات العميقة اللي راح أخرج منها من هذا المؤتمر مش بسيطة. إني أكون مع قادة فعليين. لما أنت تتكلم عن أسماء ثقيلة في الوطن العربي من الشباب مثل إسلام ولؤي، يعني أنا أتعامل معهم حاليا كإخوة، ولكن في العمل طبعا شيء ثاني. هذاك أتعامل معهم طبعا كقادة، كناس أوريدي هم يعني لهم ذراع وباع كبير في المجال. فمجرد أن أجلس معهم أعرف معلومة أو معلومتين أنا هنا ملكت الدنيا وما فيها، خاصة أنا ما زلت شاب توني بادي في المجال، فمش متعمق مثلهم هم. ومالك الحديث طبعا عن إسلام وعن لؤي فقط، الحديث عن 150 قائد شاب من مختلف أنحاء الوطن العربي. هذا بالنسبة لي أدفانتج كبير. ثم استراتيجية واضحة ما بعد جرين إكس بالنسبة للشباب في المناصرة متاعكم في القرارات اللي باش تتبناوها؟ هي أكيد طبعا موجهة هذه الأشياء كلها، بس عذرا جنا، هذه الأشياء كلها أكيد موجهة ومعروف إلى أين مسارها، لأن أنت لما تطلع بريكومنديشنز أكيد راح تتابعها في الأول والأخير، وهذا أعتقد مسؤولية مش فقط فريق البوليسي أو الكوردينيتورز، هذه مسؤوليتنا كلنا نحن. وأعتقد أن بعد هذا المنتدى راح يعذبون المشاركين بالرسائل وين راحت الريكومنديشنز هذه وين طلعت البوليسي بيبر. فتفضل جنى. ما بدي احكي كثير على البوليسي بيبر عشان ما احرق، عشان بكره بدنا نحكي على البوليسي بيبر، بس بدي احكي على شغله احنا كنا الفريق كنا عم نتناقش فيها، موضوع المناصرة. هلا احنا من التوصيات اللي اجتنا عملنا اونلاين ميتينج على البوليسي بيبر قبل باسبوع اي ثينك او اسبوعين، او اجتنا تعليقات انه طيب انه كيف to take things forward بعد المؤتمر. فخطرت لنا فكرة وعم نشتغل عليها، موضوع انه نعمل مثل تول كيت بوليسي، تول كيت مش بوليسي يا ربي، تول كيت ادفوكسي للاشخاص بموضوع المناصره المائيه والمناصره الشبابيه، يقدر كل حد ياخذها لبلده ويطبقها بشكل لوكال، يعني هو مع نفسه. فهاي التول بحس انه كتير حتكون مفيده لهم، انه ياخذوها لبلدانهم وهن بينهم بين نفسهم يقدروا يطبقوها. وهذا الشيء يعني جدا احنا فخورين فيه انه عم نشتغل عليه، وحيكون عن جد حيكون له اثر كتير كبير، انه لو كل شخص هو اخذ عاتق على نفسه، اخذ المسؤوليه وبلش يشتغل بهذا يعني بمساعده التولز اللي احنا حنعطيها، بحس حيكون كتير اثر جدا ايجابي. وثم افورت متاع ربط مع منتديات اخرين، منتديات على الكوب. ثم حاجات باش تمشي للكوب، ثم اصوات، ثم افكار، ثم شكون فيكم باش يمشي للكوب؟ يعني ايه اللي فين منا انا وجانا نحاول نكونوا في الكوب. البراء للاسف مش الارتباط عمل الارتباط جديد. والتحدي. مش انت لسه مرفوض قريب؟ ما انت ترفضت. جرين اكس اعطاه فرصه يا عبد الله عشان تعرف بس. عنده تخمام قدام، عنده تخمام. فما حاجه اللي انا لاحظتها في جرين اكس، احنا اول تحدي سبحان الله هو اول من اكبر التحديات اللي واجهناها في الجرين اكس انا ولؤي والفريق، كان هو اكيد حيكون من التوصيات اللي دائما نذكره احنا، انه لازم الحكومات تثق فينا احنا الشباب، انه احنا عنا السولوشن واحنا ممكن نتعاونوا مع بعض، احنا نقصروا عليكم الطريق. من التوصيات هذه انا بديت شفت نجاح منها، لانه بعد الاوبننج سيشن كان المسؤولين موجودين في المؤتمر، وقت اللي طلعوا كانت الرؤيه في عينيهم والفخر، يعني بعد الايفنت وي هاف تو توك، لازمنا نحكوا. احد التوصيات احنا كانت انه لازمنا هم يثقوا فينا، احنا كسبنا ثقتهم. فاذا انت تكسب الثقه وتوريهم انه، لانه كما حكى له اي اول مره اول ما بدينا المؤتمر انتو 150 وفي تونس مش ممكن، واكثر كلمه 150 جبنا ال 150 واو، يعني تخيلوا احنا فيجن كانت مش موجوده، فهم كسبنا ثقتهم
وهذه الثقة هي اللي احنا في الكوب والمؤتمرات الجاية اللي باش نهزوها. يعني احنا قدرنا نجمع توصيات 150 شاب عربي مش تحت اي ولا بروجكت ولا تحت مشروع اخر من الشمال، تحت مشروعنا احنا اللي هو راح التوصيات توصل بصوتنا احنا. هذه في الكوب، هذا هو احنا اللي خدمنا عليه. باهي شيء يدعو للفخر. خليني اقول لك حاجه انا حسيتها في المؤتمر ده. انا الحمد لله يعني بحضر مؤتمرات كتيره، سافرت 27 دوله من ساعه ما بدات في المجال ده بحضر مؤتمرات. بس الحاجه اللي انا بحسها هنا اكتر في جرين اكس يعني مميزه بالنسبه لي، هو اللي انا بشوف المشاكل اللي عندي في مصر بعيون مختلفه. يعني أنا مثلا ما كنتش اعرف معلومه خالص ان نهر الفرات في العراق اوريدي خلاص بيجف وحالته بقت صعبه خالص بسبب سدود. معلومه جديده بالنسبه لي تماما، ودي معلومه مهمه جدا انت ممكن اصلا تبني عليها مشاريع بعد كده، اللي هو ازاي اللي احنا نعالج ده. لان بعد كده في جزء الميجريشن زي ما قلنا، الهجره فيه الهجره بسبب المياه، وده طبعا من زمان جدا. الناس كانت ايام الصحراء كانت بتعمل ايه؟ تتحرك على حسب وجود الواحات فين. فكل ده هنحطه كذلك في البرسبكتيف بتاعنا في مصر. كذلك ممكن احنا في اكت سستينبل بعد كده ناخد التوصيات اللي هتطلع من جرين اكس ونحطها في كايرو ووتر ويك مثلا. كايرو ووتر ويك بيبقى اوريدي ايفنت كبير جدا بيتحط فيه سياسات وبيكون موجود فيه ممثلين من الوزارات، فممكن احنا نوصل الجزء اللي نقدر ننفذه في مصر عندنا. تمام. الجزء الثالث برضو واللي عجبني جدا في المؤتمر ده، ان احنا هنا ما عندناش يعني مفيش حدود. انت فعلا بتقول نفسك فيه، انت فعلا بتعرف تعبر عن مشاعرك. ولما انت بتعبر عن مشاعرك الصادقه دي، بتلاقي فعلا ان الصدى ده بتاعها اقوى من ان انا اكون مجهز مثلا سكريبت وعمال بقى ايه بقراه قدامك وخلاص. وبيوصل المعلومه للشخص اللي قدامه بشكل اسرع واوضح، مع ان اللغه صعبه. انا بتكلم مصري انتوا فاهميني عشان المصري سهل تمام. لكن عامه لما يكون حد تونسي اكيد انت فاهم. هنا بفضلك لسه ما قلتش قصدي، يعني قصدي لكنه مختلفه بتكون صعبه علينا ان احنا نفهمها. ومع ذلك كل العوائق دي، كل الباريرز دي اتكسرت بس مجرد ان انت حسيت في مكان بالامان وقدرت تعبر عن مشاعرك بجد وعن المشاكل اللي انت حاسس بيها. ويمكن هذا حتى قبل ما نختمه، انه اليوم مثال واحد كنا في سيشن وحد تونسي كان ينقد في طريقة السياسات واستخدام الشباب. فبعدها واحد تونسي جاء قال لا قالها هي ما تحكيش بالطريقة هذه لأنه حتشوهي صورة البلد. فواحد اثنين كل واحد منهم من بلد مختلف قامت وقالت له لا، أنا كمان ننقد نفس السياسة، مش معناها لأن نشوه ولا أنا شفت تونس بصورة خايبة. بلدان مختلفين، احنا قاعدين ننقدوا باش نحسنوا من بلداننا. خلينا نعبروا ونحكوا. أنا نحترم رأيك لو أنت تحسها تشويه ولا أنت بتحبش تحكي بالطريقة ذي وعندك رأي آخر، لكن احنا نحب نحكوا. خليها هي تحكي بالانتقاد، أنا نفسي باش ننتقد بلدي. لأنه لو هو شخص مقابلها ولا اللي كانت تحكي باش تحاول تجمل، مش كل واحد شخص فينا يحب يخبي لأنه يحس نفسه لا أنا مش حاب نشوه بلدي قدامه. في هذا المؤتمر لا صحيح. في تفكير نقدي عند الكل. شفتوا كل حد بيسأل نقدي ولكن يبني بناء بالضبط. ليش في ده بناء اهم شيء البناء، احترام جدا نقد بناء يعني ونشارك فيه التجارب، ننقد في بلدي ونعلمك شنو الحاجه اللي تنجم تعملها. وهذا اللي خلينا نحس نفسنا إلا لا مش عيب اني نحكي على الطريقه هذيك، انا نفتخر ببلدي لكن انا نحاول نصلح. نختموا معك كي باش ترجع ليبيا، كيفاش باش تنجم تخدم القضية بالطاقة اللي خذيتها من والأفكار هو أنا بنرجع لليبيا. أعطيني عملي أكيد طبعا. أنا بنرجع لليبيا وأنا خاتمة النسخة 10 من لعبة مبتكرة أصلها عربي، وهذا شيء أنا نحب نفتخر به جدا. بدايتها كانت في تونس، أطلقنا لعبة تعليميات وعنا بالتفاوض في مجال المناخ. الهدف الأساسي منها هو إن احنا نوعوا الشباب بالبيئة، اللي يعرف أكثر واللي ما يعرفش يحاول إنه هو يعرف من خلالها بشكل بسيط. لأن زي ما كنت نحكي قبل شوية، النسخ المترجمة من الألعاب ومن التدريبات الأجنبية تكون ركيكة وصعب إن فهمها، وتبي ناس تكون شوية عندها خبرة أكثر. فإحنا حاولنا أن نبسطوا من خلال لعبتنا، نبسطوا المفاهيم اللي لها علاقة بالتغيرات المناخية بشكل يفهمها الجميع ويحبها وتتماشى مع العصر. لأن زي ما تعرف المعلومة ببرزنتيشن بدت شوية مش
أكثر حاجة مفضلة عند الشباب، فإحنا تبنينا فكر التعليم عن طريق التفاعل. بدايتنا كانت في تونس مع شباب تونس في توزر، في منتدى كان في توزر، وتوا حنكونوا في جرين إكس. جرين إكس احتضن المبادرة بكل حب وبكل يعني ود حقيقة. وإحنا جدا فخورين بأن إحنا زي ما بدأنا في تونس حنختم النسخة 10 في تونس. فلما بنرجع ليبيا أكيد حنشارك بتجربتي الجميلة جدا، وحنعمم اللي احنا يعني قدرنا ان ناخده. والاهم من هيك ان احنا مؤخرا بدا تواجد الشباب الليبي اكبر في المؤتمرات والمحافل الدوليه، وهذه حاجه جدا احنا فخورين بها. فلما نرجع من مؤتمر في هالبناس، لاني شيرت على الفيسبوك وعلى الانستغرام هذا وين تونس قريبه، ليش ما قلتوش، ليش ما كنا جزء من هذه الفعاليه. فنتوقع جرين اكس المرات الجايه حيكون مزدحم بالشباب الليبي. وشكرا، يعطيكم الصحه جميعا. تفضل. ما نجمش. لا والله لؤيرك. لا اسف والله، بس لا. بعد ما تحكي انا ليه جست حبيت نقول راهو الابتكار ما حكيناش عليه بالباهي. بودكاست ثاني وثالث ورابع ان شاء الله، اما عنده مكانته. وفي نفس تشريك شباب والاشكاليات اللي موجوده، يعني the financial framework عموما بالنسبه للمشاريع اللي فيها sustainability استدامه فيه مشكل. هذاك مش كان العربي ولا على مستوى العالم. التفكير نتصور اتجاه في المستوى هذاك، كيفاش تصنع فريم ورك وين الفلو نتاع الفلوس يتحرك، فهمت، على اساس مستدام واخلاقي. سيدي يعني أنا كنت بس بدي يعني أنهي صراحة أو أحكي يعني هيك إشي، لأنه كل الفيدباك اللي حكوه الشباب يعني قديش أنا مبسوط صراحة، حتى يمكن مش عارف كيف أعبر عنها باللغة العربية. يعني هيك قشعريت داخليا، يعني حسيت بقشعريرة، لأنه عم بسمع بهذا الحكي من الشباب كلهم قديش هذا الموضوع حيكون صعب علينا، وأمانة كبيرة إنه إحنا فعليا نقدر نكمل على هاي الطريق ما كانت سهلة، كانت جدا جدا صعبة وشائكة، يعني أكثر ما تتخيلوا صراحة. يعني كان الموضوع شائك بطريقة معقدة جدا. الحمد لله تجاوزناها، وهذا كل إشي حكتوه بيعطينا أمانة أكبر وحمل أكبر كمان. بس كمان هي دعوة إلكم أنتوا، كل حدا فيكم موجود هون، إنه جرين إكس هو منصة إلكم كلكم. زي ما أنتوا حكيتوا، حسيتوا بالحب، حسيتوا بالراحة، وحسيتوا بالقدرة على التعبير. كمان بحكي لكم إنه راح إن شاء الله كمان المرات الجاي تكونوا أنتوا جزء أساسي من هذا الموضوع. بمد إيدي إلكم أنا وإسلام، طبعا بحكي أنا بالنيابة عني وعن إسلام، إنه بمد إيدنا إلكم كمان إنه أنتوا تكملوا معنا هاي الطريق عشان فعلا نقدر نوصل للإشي اللي بدنا إياه. وبموضوع الابتكار، جرين إكس هو مبتكر، يعني هو بالضبط. من الألف إلى الياء هو مبتكر، هو شبابي، حكوا الشباب كثير، هو حكى يعني إشي كان جدا جدا مبتكر في وما نسيناش إنه كان في هاكاثون أونلاين لمدة أكثر من 3 أسابيع لشباب من الوطن العربي مع تدريبات مكثفة عشان موضوع الابتكار خصوصا. وحتى على فكرة من الابتكار عملنا سيشن 1 تو 1 اللي هي من أول مرة في المؤتمرات أنا نشوف. عملنا سيشن 1 تو 1، كل واحد عنده الحق إنه يبوك وذ إكسبرت ويدخل معاه يسأله على أي حاجة يحبها. حسيلو يعطيكم صحة أصدقاء. أنا يعيشك نزيد نحكي معكم برشا، يعيشك أنتم زادة شرفتونا، ونتمنى لكم حظ سعيد وطوال الحياة الجرين إكس والمجموعة والنتورك اللي عملوا. ومرحبا بكم في أي وقت آخر في تونس وفي إيكولوجيا بودكاست. شكرا جزيلا، يعطيك العافية.